Under the shade of the money trees. Branches break and the roots stay low. بلال بالليل، الحلقة 28. كنشوفكم مع بدا ال live، مع دخلو ها بنادم كيساين، بنادم ما كيراطيش الفرص، وهذه حاجة زوينة وليت كنشوفها في الدراري والبنات ديال سترونغ هايف، وانهم ولاو كيتسابقوا شكون يدخل ال live، شكون يتفرج في الفيديو يوتيوب الاول، شكون يكومونتي الاول. وهذه حاجة كتفرحني، كنقول ولات عندي واحد ال community اللي كتسايني كيما انا كنساين غير وقتاش ندخل للدار ونبدا ال live. Donc بلال بالليل حلقة 28. هذا العنوان اللي كتشوفوه غتكونوا déjà شفتوه قبل. علاش؟ لانه غادي يكون الجزء الثاني اليوم. Normalement كانت اليوم حلقة ديال العياده، mais ال guest اللي كان غيجي اعتذر مني، عنده واحد ال problème في عينيه، donc مشى للسبيطار، مشى للطبيب وهذا، و vraiment عينيه فيها مشكل، الله يشافيه. وقلت ماشي مشكل الا ما كانش الضيف وتاجلات العياده، هادشي ما كيعنيش اننا نانوليو ال concept ولا نانوليو stream. Donc قلت علاش لا، ما الحلقة ديال غدا ولا ديال بعد غدا ما عرفتش، نرجعوها اليوم وصافي، comme ça comme ci comme ça غدا وبعدو يوليو des concepts جداد. حنايا كنتاقلموا وكنتادابطاو مع التغيرات. Donc اسرار العائلة الجزء الثاني، déjà شفتوا هذا العنوان قبل، ولكن كما كنقول لكم ديما في بلال بالليل حنايا مازال كنعيشوا في ال version bêta، وفي ال version bêta كنعني انه مازال غنقادوا بزاف ديال الامور، مازال غنديروا système اللي حسن، ومازال غادي نعاودوا العناوين ولا المواضيع اللي كانوا فيهم قصص زوينة. وفاش كتحط حلقة في يوتيوب خصكم تفهموا كيجيو ناس عندهم مواضيع ولا عندهم قصص في نفس الموضوع، كيقولوا لي ما كنتش عارف هذا الموضوع كاين وانا عندي هذه القصة كذا وكذا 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 وما كرهتش نعاودها. Donc كنجمع دوك الناس وكنديروا الجزء الثاني، وكونوا متاكدين انه الجزء الثاني ديما غيكون احسن من الجزء الاول. علاش؟ حيت بنادم فاش كيسمع القصص وهو عنده قصة احسن ولا قصة بحال دوك القصص كيقترحها عليك، donc الجزء الثاني ديما كيكون احسن. وهادشي شفناه قبل حتى في مثلا عقلتي نهار كنا درنا الاجزاء ديال الحريق، الجزء الاول والثاني والثالث. Donc اي موضوع كانت الحلقة فيه زوينة وكان فيه ما يتقال راه غادي نديروا له الجزء الثاني، وعلاش لا اجزاء اخرين. Donc هادشي كامل على حساب الطلب وعلى حساب واش موجودين القصص والناس اللي عاودوا القصص ولا لا. هادشي كان غير توضيح، mais باش ندخلوا دغيا في صلب الموضوع. الناس اللي غادي يعاودوا القصص كيسكنوا واقيلا في دول اخرين وعندهم des engagements غدا وخصهم يعاودوا، sinon غيضيعوا لينا ويفلتوا غيمشيو ينعسوا ونصدقوا معاودين الجزء الثاني ولكن ما كاينش موالينو. Donc راكم عارفين اسرار ديال العائلة، الموضوع اللي شوية sensible وشوية deep، فاش بنادم كيكبر وكيكتشف شي حوايج في العائلة اللي كيخليه يشوف عائلته بطريقة اخرى. بزاف ديال الناس حتى كيكبروا كيتفاجئوا انه افراد اخرين ديال العائلة كيديروا شي حوايج اللي هو ما كانش كيتسنى انهم يشوفهم، ما كانوش اصلا في بالو. Mais الحياة كتفاجئ والحياة ما كترحمش، وحتى اقرب الاقارب يقدر شي نهار يدير لك surprise وما كتفهم فيه والو. Donc هذا هو ال concept. مرحبا باي واحد يجي يعاود لنا سر من الاسرار اللي اكتشف واللي فاجئوه. ما نطولوش عليكم بزاف ال intro، ندوزو direct للقصص ونديرو ديك اللعيبة ديال طن. يلا الو السلام عليكم. Donc الموضوع ديال اليوم هو اسرار العائلة. واش عندك شي سر اكتشفتيه وتبغي تبارطاجيه معنا؟ Si. المهم عندي واحد ما كنبغيش نحكر بزاف على المعلومات في هذا النوع من انواع المواضيع، راكي عارفه. Donc تقدري تكوني anonyme 100%، داكشي اللي بغيتي تبارطاجيه بارطاجيه، داكشي اللي ما بغيتيش تبارطاجيه ما كاينلاش. OK merci beaucoup. المهم هاد l'histoire اللي نعاود لك ما عندهاش علاقة بيا انا بشكل شخصي، ولكن عندها علاقة بالناس اللي كبرت معاهم وكنعرفهم في la famille ديالي. المهم انا دابا عندي واحد عمتي. هاد عمتي عندها ثلاثة الاولاد. هاد ثلاثة الاولاد كبرت معاهم ملي كنا صغار، حيتاش la famille ديالي كاملين عايشين في منطقة وحده، في بلاصة وحده، donc كبرنا بحال الخوت وكنا كنسافروا مجموعين، كنقراو مجموعين، كلشي. وحتى على ما قالوا لنا فاش كنا صغار اننا انا وواحد فيهم مرضين، يعني خوت بالرضاعه. خوت بالرضاعه يعني اما انت رضعتي من عمتك يا اما هو رضع من امك. على ما قالوا انا رضعت من عمتي. OK. ايوا المهم كي كبرنا مجموعين، كنا كبرنا بحال الخوت. وواحد النهار اللي قبل نقول لك 6 سنين 7 سنين، المهم ما عاقلاش بالضبط، ولكن واحد النهار كانت عندنا واحد المناسبة وخرجنا باش نتكساو كاملين هنا، وانا و les cousins ديالي خرجنا باش نتكساو. مشينا شرينا الحوايج، جينا وكنا كلها كيقيسوا، كنا كنقيسوا جالسين صافي. ودوك ولاد عمتي بثلاثة جاو لابسين حوايجهم، وانا حنا جالسين هكا العائلة كاملة كنضحكوا وكنبسطوا، انا كنت كنشوف فيهم كنتامل بحال جالسة كنشوف بحال هكا، بحال جاتني واحد لحظة ادراك وانا نقول لهم، قلت لهم نتوما ماشي خوت، قلت لهم علاش نتوما خوت وما كتشابهوش، فهمتي؟ هادشي اللي قلت. بقيت كنشوف فيهم وانا نقول مالكم خوت وما كتشابهوش. OK صافي انا قلتها بشكل عفوي، كنت كنضحك. وشحال كان في عمرك ديك الساعة باش درتي هذا الادراك هذا؟ ديك الساعة كانت عندي ديك 13 14 عام. صافي وفاش قلت هاد الكلمة كانت حدايا ماما وهي تقرصني. الامهات المغربية ديال القرص. قرصاتني وانا نشوف فيها وانا تحب حشمت، لا بقيت كنشوف فيها وكنخرج فيها عينيا كنقول لها شنو قلت، راه بصح خوت وما كيتشابهوش. وهي تقول لي ماما تما غير زاد وجهها ولا جدي بلا قياس، خرجت فيا عينيها ديال بصح ديال غتسكتي ولا. صافي انا سكت ورجعنا ضحك، صافي نسيت داكشي كامل، نسيت الموقف، نسيت كلشي. صافي سالات ديك الليلة، ضحكنا نشطنا كلشي. وملي مشيت الناس جات عندي ماما وهي تقول لي، قالت لي نوضي فلانه بغيت ندوي معاك. صافي نضت وهي تقول لي، قالت لي قبيلة قلتي وقلتي، قلت لها ايه قلت وقلت. قالت لي عرفتك انا ما قلتيهاش زعما ما كنتيش قاصده، ولكن راه باش ما تعاوديش هذا ال plan خصني نقول لك شي حاجة. قلت لها يلاه قولي. تقول لي راه هادوك ثلاثة الدراري اللي هما ولاد عمتي، هي ماما ما عرفتش دابا انا داك راجل عمتي قريبه ليه اكثر من عمتي براسها، فهمتي؟ كان عزيز عليا راجل عمتي، كنقول ليه عزيزي، وهي تقول لي راه فلان وفلان وفلان راه ماشي ولاد عزيزك. انا ديك الساعات ما فهمتش، يعني فاش طاحت لي في بالي، فاش قالت لي هكا طاحت لي في بالي انهم ماشي ولادو ولكن ولادها هي. انا نقول لها واش شنو ولدها مع راجل اخر، وهي تقول لي لا لا، قالت لي لا راه ماشي ولادها حتى هي. وانا نقول لها كيفاش زعما كيفاش ماشي ولادها حتى هي، امتى؟ قالت لي لا هذوك راه غير مربيين. وصافي تما انا تشوكيت، لان بحال قلتي بحال جات عندك ماماك وقالت لك شتي راه خوك راه ماشي خوك بحال هكا، حيت كانوا قراب ليك انا كبرت معاهم، كبرتو تقريبا في نفس الدار كما قلتي لينا. كبرنا في نفس الدار خوت، المهم كنقول لك خوتي ديال بصح. واو. صافي تما فاش قالت ليا انا تشوكيت اصلا، بقيت شحال وانا كنحاول كنستوعب، كنقول لها واش are you sure، كتقول لي si. صافي انا تما بقيت واحد 4 دقائق يلاه تستوعبت، اللي بديت كنسولها كيفاش وهذا، قلت لها كيفاش واش، قلت لها واش هما فعلا ماشي خوتي، يعني كل واحد من والدين وهذا. قالت لي سيرا كل واحد من والدين وكل واحد. صافي بقيت كنسولها واش عارفين والديهم وكذا، قالت لي لا راه ما عارفينش حتى واحد ما عارف والديه وهذا. وقلت ليها صافي تما بقيت كنسولها على هاو كيفاش حتى واحد في العائلة ما عارف، قالت لي راه كاينين كيفاش حتى شي واحد في العائلة ما عارف، يعني هادشي سر تاع العائلة ولا انتم الدراري الصغار؟ لا سر تاع على العائلة، دابا الناس اللي عارفين قلال. ودابا نقول لك ماما كيفاش عرفت حتى هي، حيت ما يمكنش تقدر ما تعرفش في واحد في جوج ولكن ثلاثة. عرفتي علاش؟ حيت هي ماشي مثلا كانت كتتفق هي وداك راجلها وكيمشيو كيتبناو وكيقولوا عرفتي الوليدات ما يعرفوش، هي كانت كدير راسها حامله. كانت كدير راسها حامله، كدوز لحام وكدوز كاع دوك المراسم اللي كدوزهم المراة الحاملة، كتقول لهم راني مشيت نولد، وكيمشيو معاها حتى كيحطوها في السبيطار حتى كتخرج هازه الوليد في يديها وكترضع وكلشي، فهمتي؟ واخا هي ما فيهاش الحليب ولكن راه كدير راسها كترضع. wait بلاتي، ولكن على من كتكذب؟ على la famille كاملة دايرة وعايشة فيه بوحدها، فهمتي؟ يعني هي وراجلها كيكذبوا على la famille حيت ما كيولدوش. المشكل ما عرفتش واش غادي تسيقني يا بلال، ولكن راه راجلها ما عارفش كيفاش. راجلها ما عارفش I don't know واش كان مطنق لهاد الدرجة، ولكن. عرفتي اش كانت كدير؟ No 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 no، ما قدرتش نتيق هادشي، I'm sorry. راه انا براسي ما قدرت نتيقو، ولكن والله حتى I لا the truth. لا، هادشي ما يمكنش. ماما. الدراري، لا ما يمكنش. كيفاش راجل ما عايقش؟ شوية تشرحي لنا اختي، ندير راسنا حنايا غنمشيو معاك. شوفي، à zéro، انا ورقة بيضاء، انا ورقة بيضاء، ياك؟ عمريني بالبروباغندا والمعلومات اللي بغيتي. كيفاش هاد خيتي هادي كتفيكي الحماله والولاده على راجلها اللي هو بوات الولد؟ راه حتى انا ما دخلتش ليا راسي، ولكن على ما قالت لي ماما، باش تعرف هاد القضية ديال مثلا كاينين العيالات اللي فاش كيحملوا كيكونوا كيتوحموا ما كيبقاوش يحملوا رجالاتهم. قطوطه هادو، ياك؟ ماشي عيالات. هادشي اللي كانت كتقول لي. دابا هي ما كتولدش، ياك؟ هي ما كتولدش، donc فاش نهار كتقول لهم راني حامله راه كتكون هي princesse، كدير اللي بغات. المهم، ديك الساعات كانت كدير، قالت لي ماما كانت كدير راسها ما كتحملش راجلها، كتوحم عليه. هادشي اللي قالت ماما. donc كتقول لي ما تقربش ليا، ما كنحملكش، ما هذا. المهم فهمتي، وكانت كدير المستحيل باش تخليه بعيد عليها. وبالنسبة للكرش راه كدير كرش اصطناعي. هادشي اللي قالت لي انا ماما، التفاصيل I don't know. كرش اصطناعيه، الشينوا مازال ما داروهاش. ولكن بلاتي، wait wait، بلاتي هاد اللعبه، بلاتي. شوفي، انا نشرح لك واحد الحاجه، نشرح لك واحد الحاجه. هادشي اللي كتقولي دابا كان في واحد المسلسل مصري غير مؤخرا. الا دماغي بقى عاقل، هاد السيناريو هذا كان في شي مسلسل مصري، ياك؟ ايه. فكروني الدراري، سميتو داك المسلسل المصري؟ حكاية نرجس، حكاية نرجس. هذا مسلسل مصري فيه هذا السيناريو هذا. دابا هما، اسمعي، دابا امشي معاك à zéro، غنبدا معاك. انايا ما غاديش نقول لك هادشي كذوب كما كيقولوا شي وحدين في الشاطئ، اي حاجة كيكذبوا واحد. déjà كيكذبوني انا فاش كنعاود story time ات ديالي، وانا story time ات ديالي عايشهم، ما يمكنش نكذب. donc ما نتيقوش الشاط، الشاط مرة مرة كيكذب. وعافاك شرح، قول لهم ممكن يكونوا respectful، حيت كل واحد عنده اسبابه في الحياه، donc ما تعايروش please. لا لا، ما حتى واحد ما غادي يسب. حنا كيقولوا كذوب، انا ما غاديش نمشيو معاهم على اساس انه كذوب. انا ديما في اي قصه كتعاود كاينه واحد 50% كذوب. اي قصة كنكذبها كنعطيها، فهمتي، واحد ال benefit of the doubt. كاين 50% كذوب، 50% صحيح. دابا المسلسل هذاك المصري، الا كانوا داروا داك السيناريو غالبا يكونوا داروه basé على واحد القصة حقيقيه، يعني هادشي غادي يكون كاين. الا كان هاد القصة هذه ديال عمتك اللي قلتيها قديمه، يعني راه قبل من هذا المسلسل المصري، يعني يقدر كاع يكون. داكشي اللي بغيت نقول لك، نشوفوا ال timing ديال المسلسل اللي مشى دار. اختي، راه ال timing هو انك انت دابا كتعاود لنا القصة من مورا المسلسل، ماشي عمتك وقتاش حملات. لا لا، شوف، انا والله العظيم حتى كنقول هادشي اللي كنقول حقيقي. بغيت راه لا vraiment تيق. انا ما تقول كيفاش هادو جوج الازواج عايشين مع بعضياتهم يعني. OK، شوفي، انا ما كذبتكش، انا والله ما كذبتك، والله ما كذبتك. mais كيفاش، شرح لي كيفاش هاد الاب ما عاقش؟ حيت يقدر يكون هي وياه مخبين على العائلة انهم ما كيولدوش. راكي عارف هذوك الحسابات ديال العيالات، انا غضحكوا عليا، غيقول لي انا ما كنولدش، واش بقى عيب حياتي كامله؟ اجي انا وراجلي. ولكن باش كيتفيكي على راجلها، يعني واحد الانسانة اللي دايرة واحد الفيلم اللي كبير. راه دايرة فيلم اللي كبير. عرفتي علاش؟ je pense هي دابا هي اللي كانت شوية بحال نقول لك هي اللي مسيطرة شوية في ديك ال relation. ما عرفتش واش كانت كتخاصم معاه وكتقطع معاه، واش كانت، حيت هما واخا هكاك ما كانش that kind of relationship، يعني ماشي كانوا كيموتوا ويتسطاو على بعضياتهم، كانوا بيناتهم بزاف المشاكل. و donc هو اصلا حتى الا جيتي تشوف حتى الشخصية ديالو في ديك ال relation، واحد الانسان اللي صافي بحال طلعت ليه الحياة في راسو، بارد بزاف، ما بقاش مسوق لها، هي كدير اللي بغات، كدير كلشي، فهمتي؟ OK، ولكن اجي نفكر غير انا وياك، اجي نفكر انا وياك، كيفاش غادي دير؟ غتجيب دري وتخرجو من السبيطار؟ ايوا راه هذيك هي اسهل حاجه، راه كيعاونوهم، راه كتخلص، راه كتحط فلوس. وهي زعما ماديا شوية ميسرة؟ ماديا هي كانت، دابا هما بجوجهم كانوا خدامين، ولكن تقريبا هي اللي كتحكم بزاف في الفلوس. دابا انا صراحة سميتو اللي في راسي هو دوك ثلاثة الدراري اللي على ما قالت لي الام ديالي، قالت لي واحد فيهم راه زعما normalement والديه اصلا قرابين في العائله. دابا شوف غريبين. دابا نعطيك واحد اللعيبة فين كاينه. شوفي نعطيك فين كاينه. الشات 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 الشات، اقسم بالله من الصباح نتوما كتكتبوا غير كذوب كذوب كذوب، حتى شي واحد ما قال شي حاجة logique. انا نقول لكم واحد الحاجة logique حتى شي واحد في الشات ما طاح فيها، ولكن انا غنحمقكم دابا وغنحصلك، ولكن خصك تجاوبيني. يلا سير. قلتي لي قبيلة باللي انت مرادعه مع داك الدري اللي هو ولد عمتك، حيت عمتك ردعاتك ياك؟ هي وهي ما كتولدش، كيفاش كتردع؟ الحليب ما يمكنش يخرج الا ما كانتش راه مرضعه. هذاك هو الاشكال، راه هذاك هو الاشكال. انا راه حيتاش انا اعرف واحد الحاجة، انا ديما كانوا كيقولوا لنا مرضعين ياك. واحد النهار كنا جالسين في العائلة ديال ماما، وكنت انا كنعاود les cousins ديولي اللي من بابا، لان هما les cousins ديولي. المهم كنت كنعاود les cousins ديالي من ماما، كنقول لهم زعما انا راه عندي خويا سميتو كذا كذا وراه رضعتني عمتي وكذا. وماما قالت واحد المصطلح انا عقلت عليه، قالت واحد المصطلح لديك السيدة اللي كانت في العائلة ديالنا، قالت ليها راه قالت لها اش ما نرضعها، رضعتها من البزوله الناشفه بحال هكا كي قالتها لها. وانا ما فهمتش، انا ما عجبنيش الحال حيت استهزأت بيا، انا كنفتخر بعندي خويا وهي بحال كطيحات بيا، ولكن ما تسوقتش حتى كبرت. وملي زعما ماشي حتى كبرت عرفت زعما هذا الشيء اللي دارت لي الطن في راسي، قلت داكشي علاش سميتو. وملي سولتها قالت لي راه كانت هي اصلا اي ولد كتجيبو دوك الولاد بثلاثة كانت تدبر لي على شي واحد اللي ترضع معاه، كتعطيك البزوله راه خاوية بحال كترضع السكاته، فهمتي؟ ترضع هو للاسف. لا شوف انا غنشرح واحد الحاجة. هادشي الا كان vrai، هادشي الا كان vrai، هادشي الا كان vrai راه mind blown. انا باش تفهمي هذه قصة الا كانت بصح في المغرب راه mind blown، راه الهربه راه تمجنين هادشي راه ما يمكنش. ولكن دابا ما حد العائلة ولاو قلال بزاف الناس قلال عارفين. الاب ما وصلش الهضرة ولا الدراري النيت كتوصلهم الهضرة، ولكن هي كتثبت، هي فيها التبات بزاف. دابا الاب راه باقي عارف، الاب je pense عرف مؤخرا، لان نقول لك شنو طرا. واحد في هذوك الدراري كانت جات الام ديالو ناضو روينه وكذا، وكانت باقيلا بغات تدي وكذا، وتما جاو البوليس وهذا. واصلا البوليس كانوا كيسولوا هنيت داك السؤال اللي انت قلتي لي ديال انت كيفاش انت مرتك دايرة كذا سميتو انت ما عارفاش واش حامله، قال لهم انا ما عرفتش هذا. لا ماشي ما عارفاش حامله، راه ما عارفاش حامله، ما عارفاش والده، فهمتي؟ راه بزاف هاد فعلا الولادة، حيت هي مثلا راه يديها للسبيطار ماشي ما يديهاش، يديها ويتسناو. اختي كدوي بحال انت راه ماشي انت، بحال ما عارفاش ال procédure ديال الولادة والغراز والدواء وداكشي، راه داكشي كيبان، راه فهمتي؟ راه واحد الحاجة كتكون عادية ما كتبقاش عادية، وخصها الوقت باش تولي عادية جزئيا. سمحي لي هاد خينا هذا راه مقاطع ووياه، فهمتيني؟ مقاطع ووياه وغالبا حيت راه c'est pas possible، راه بزاف. ديك الساعة قلت لك كيفاش اصلا حتى الام ديالي عرفات، لان واحد هذاك اللي تراضعت انا وياه تزاد في نفس تولد في نفس السبيطار اللي انا تولدت فيه، وحنا كي قلت لك كنا قرابين صافي. فاش انا ولدتني الام ديالي وهذا، مشات هي ديك الساعة ولدات، وهي راه فيها التبات، راه كتقول لك غتكون جالسة تبدا تعاود لك، كتقول لك نهار جاني الوجع وجمعت صاكي ومشيت وهطرا وهطرا، فهمتي؟ باش تثبتهم بديك الهضرة. وا تقدري تكوني شبهتي العام انت كتبتينا بهاد الهضرة اختي. انا ما كنبغيش نكذبك، راه هو هادشي راه فهمتيني الجنون ولا ترجع. غندير واحد ال plan، اجي شوفي، اجي نفرقعوها، اجي نفرقعوها. عيطي دابا على واحد من دوك ولاد عمتك واجي نصارحوه. What the fuck؟ لا بديت يحيدوني من الحالة المدنية. علاش غيحيدوك من الحالة المدنية؟ انت غادي ديري فيهم واحد الحاجة اللي زوينة. لا اسمح لي، وانا تشوكيتو هما. كيفاش هما غيتشوكاو حتى هما معانا في بلال بالليل بوك حلقة المليون. لا اسمح لي، هذا شي حاجة انا اصلا كنعاود باش وكنحاول داكشي اللي سميتو اللي يبينوني من les informations اللي ما قلتهمش هذا. اولا عيطي على ماماك، قول لها تقول ماما براسي ما قالهاش ليها، ماما براسي اللي عرفتني جلسه غادي تحيدني. اختي انتيا سمحي لي بزاف، ولكن ما قنعتينيش. I'm sorry. لا بصح لا دابا نشرح واحد الحاجة، عندك des trous فهمتي، I see holes in your story فهمتي. ما كملتش. عاودتش لك اصلا ماما كيفاش عرفات. واقنعينا دابا. قولي لاحظ، قولي شي حاجة اللي تخليني نقول oh shit، this is real. راه ما عرفتش، حيت اصلا شنو نقول لك، راه جاو الوالدين ديال الدراري كيسولوا عليهم، ماشي الوالدين، الام bien sûr، ما صورات والو. شنو نقول لك، ما عرفتش. هادشي اللي عرفتها غادي اتسطي لك مخك، ولكن والله ما نقدرش نعطي des informations اكثر. هادشي اللي كاين. امك. بغيتو تيقوا تيقوا، عارفه واش صعيب واش تيق. امك عطاتك واحد القنبلة وخلاتك هكاك. وحيت هي براسها ما عندها ما دير، اش دير؟ شكون اللي تيقى الدراري في الشاطئ؟ شوف، انا ما كنكذبكش كاين، ولكن غير القصة ديالك خصها شي لعيبات صراحه. خصك تقلبي انت على دوك ال puzzles اللي يخليو القصة ديالك كتبان vraie، حيت ما يمكنش راه الراجل ما يعرف. دابا انت كون قلتي لي غير الراجل عارف، غنقول لك OK، هو والمراة لاعبين على بنادم. انت زدتي واحد المتغير في شكال، هو انه الراجل ما عارفش. وراه حيت هادشي اللي تقال لي، قلت لك عرفت من بعد. شوفي. هادشي اللي تقال لي. انا راه ولدي ولا بنتي. راجل مطنق. سمعي سمعي، اي راجل في هذا العالم، اي راجل في هذا العالم كيشد ولد ولا بنته من هنا بحال ال puppies، كتشد ولدك من هنا وكتهزو وكدير فيه بحال هكا، كتعرفو ولدك، كتعرفو. إيوا، ما كتشوف عرفتش. فيه، كتشوف ولدك بحال هكا، كتشدو اصلا كيفاش مثلا كتشدو من الناس اللي رجلو غيروا مقلوب اليوم بحال هكا. ما ردوش البال ان الاولاد بعدا ما كيتشابهوش، لان كتشم انا فيه. كنت اما كيما يمكنش. شوفي، بصح. واحد النهار سولوني الدراري في الشات، قالوا لي كيفاش مشيتي لتايلاند وعقتي بان lady boys lady boys؟ قلت لهم بلا ما نبقى نكثر عليكم بزاف، mais الراجل كيحس بالراجل، كاينه واحد الهاله، واحد l'énergie خارجه من اي ذكر في هذا العالم، فاش كيدوز من حداك داك الذكر كدوز واحد الحزازه، خص واحد فيكم يماركي ال territoire. هادشي كاين عندنا في الجينات، كتعرفوا lady boy، كتعرفوا راجل، بحال الذكوره، بحال الكلاب. الكلاب une fois كيخرج الكلب كيعرف الكلب من بعيد واش ذكر، واخا يدوز من حداه كيوقف. الرجال كيحسوا بالرجل، وهذيك الاحساس، ديك الفراسة اللي كتكون عند الراجل انه كيحس بالراجل، حتى المراة كتحس بولدها انه ولدها، والراجل كيحس بولده انه ولده. اما تحمقيني تقول لي مراة ولدات وعطاوها دري مختلف، وكشفت فيه داك الدري وقلت هذا راه ولد. واش ماشي ولد؟ راه هو اللي ما عارفش. وراه هو راه فيه المشكل، فهمت؟ واش خاسر له شي بطونه ولا الله. المهم. زعما هادشي اللي كاين، ما كاينش عاد اكثر، فهمتي؟ شوف، انا ما كنتش justifier لينا، mais هاد القصة فيها واحد علامة استفهام، غنخليوها هكا مفتوحة، وكنتمناو نلقاو اجوبه اكثر في القريب العاجل، OK؟ كنتمنى ما يعرفوش هذا اللي كاين. mais الا كانت بصح هاد القصة وكان شي واحد في دوك الدراري تيتيز beau gosse، راه ماشي ولد عمك ولا ماشي خوك في الرضاعه، donc تقدري تجوجي به ولا شي حاجة اللي كان كيعجبك. ان شاء الله. زائد نقطه. يلا تشاو، ان شاء الله. يلا. سلامه سلامه. OK، صعيب صعيب صعيب، هاد القصة صعيبه، mais الا كانت بصح راه الهربه، mais صعيب. واش ولد امي متي؟ اخويا. اش بان لك اخويا في هادشي؟ جاتني شوية صعيبه، من غير الا كان دابا نهضروا في واحد ال côté technique شويه. اه، نهضروا فيه. دابا normalement باش تولد المراة خاص يكون هي وراجلها داز بيناتهم واحد العلاقه، ياك؟ اييه. يعني هو كيشوف شنو كاين لتحت. اه، ضروري. normalement المراة الا ولدات ولاده عادية كيكون واحد ال changement. bien sûr، هادشي اللي قلت قبيله. ولا كانت ولاده césarienne حتى هي كيكون واحد ال changement، كتكون تخساره. ضروري، يا ربي تسمح لنا من الوالدين. واش هاد خونا بعدا كاين؟ لا لا، كنظن شي حاجة ماشي هذيك. نهضروا في هاد اللعيبة هادي نيت، ما حدنا هضرنا على ال changement واللعيبات وكذا. نعطيكم واحد المعلومة الاخوان على الطاير، ماشي معلومه، غير واحد التويشيه. donc ال plan ديال الولاده لاحظتوا انه مؤخرا ولاو les césariennes بزاف، ولاده césarienne بزاف، لا كثرات، ولات اي مرة كتمشي كتولد césarienne. واش جاتكم normal هاد القضيه؟ جاتكم طبيعية انه العيالات يولاو يولدوا césarienne؟ كيفاش العيالات مئات الاف السنين العيالات كانوا كيولدوا normal طبيعي؟ اي كانوا كيموتوا، النسبة ديال الموت في الولادة كانت كبيره. Mais كانوا العيالات كيولدوا normal. دابا الولادة ولات césarienne. علاش؟ كاين واحد شوية ديال ال business، كاين واحد شوية ديال ال business في ال domaine هذا. Césarienne كتخلص اكثر، خصك دير l'opération، فهمتيني؟ او انزار، thank you so much for 10 gifted subs. يتوب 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 يتوب. انزار كنشوفك وحق الرب الى واحد من ال supporters، ما عرفتش واش دري ولا بنت، ولكن ناضي اخي انزار ولا اختي انزار، والله الا يتوب ليا عليك، شكرا على ال support. كاين واحد التبزنيسه في هذا ال domaine، هو انه ال césarienne opération كتقام اكثر. دابا مؤخرا ولا بنادم كيفوح على بنادم في انه مرتي ولا انا كم العيالات اش كيقولوا، انا مشيت نولد ولا راجلي داني نولد في ال clinique. هذه ولات flex، انا راه ولدات في ال clinique، ما ولداتش في السبيطار، ولدات في ال clinique. وهاد الولاده في ال clinique غالبا كتكون ب césarienne. وملي كتسول كتلقى الطبيب هو اللي كي décider normal. دابا الطبيب اللي كتكون متبعة مع المراة او الطبيبة هما اللي كي décider واش المراة غتولد césarienne ولا لا. وسمعت هضره كتقال على انه الطبيب كي يربح، يا كيربح commission يا اما كيربح النيت اكثر في العملية الا كان المراة غتولد césarienne. وهادشي خطير الا كان بصح، الا كان الطبيب كي décider ان هذيك المراة غتولد césarienne واخا هو عارفه غتولد بطريقة طبيعية باش هو يربح الفلوس، هادشي خطير وخصو يتهضر عليه. ولكن انت ما يمكنش تشدو، فهمتي؟ ما يمكنش تشدو. علاش؟ حيت هو كيقول لك انا الطبيب، انا اللي كنحكم. عنده ديك الورقة اللي يقدر يستخدمها وقت ما بغى، ديال انا الطبيب، انا اللي كتبان ليا انه césarienne اكثر باش خلاوها اكثر سلامه للمراة والولده، انه ديك الولادة تكون عن طريق césarienne. وغريبة هذه القضية الصراحه. هاد حتى كان كنهضروا حنا على هذا الشيء، على هاد التبزنيس هذه اللي كتبان في شكل. Mais مؤخرا قريت حتى على الطريقة ديال الولادة والاختلاف ديال الطريقة ديال الولادة من العيالات كيفاش كانوا كيولدوا شحال هادي ودابا. ولقيت بلي العيالات شحال هادي كانوا كيولدوا واقفين ولا جالسين مقفزين مقردين زعما قفازي اولا واقفة، ودابا ولاو كيولدوا ناعسين. يا واش ناعس، واش المراة ناعسه، واش ديك هي الطريقة الطبيعية باش تولد؟ هذيك هي السبب كاع كيقولوا على انه الولاده ولات العيالات ما كيقدروش يولدوا، ما كيقدروش يخرجوا. وبال logique فهمتي، بطريقة الا فكرتي فيها بواحد الطريقة ميكانيكية، ما يمكنش تدفع وانت ناعس وانت متكي، ما تقدر تدفع وانت مقرد. بحال الشكل ديال الطواليط، راه الاف السنين والبنادم كيولد مقرد قفازي، طواليط البلدية اولا في الخلا، بنادم كان كي كي كيولد كي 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 كيدير كاكا هو مقفز. Mais دابا ولا بنادم كيديرها هو جالس، ولا القبض ولا المشاكل ديال القبض والامساك وكذا، ولا بنادم ما كيتعذب في الخريه، فهمتي علاش؟ لانه ما كيخرجش بديك الطريقة ال naturelle. وراه كذلك الولاده، اي حاجة كتبغي تدفع شي حاجة خصك تدفعها وانت جالس مقفز هاك قرادي قفازي، يعني وانت متكي واش naturel. ملي كتجي تقلب اكثر كتلقى قال لك هاد اللعيبة هادي ديال انه العيالات كيولدوا هما ناعسين بدات غير ك fantasme ديال واحد الملك وقيله في فرنسا ولا ما عرفت شي بلاصة في اوروبا، كان عنده fantasme انه يشوف العيالات كيولدوا. Imagine بنادم ال fantasme ديالو هو بنادم هو المراة كتولد، وكان كيجيب دوك العيالات اللي غيولدوا كيجيبوهم ليه الحشم والخدم ديالو، كتفرق قدامه وكتولد. ومن تما بداو العيالات كيولدوا ناعسين. واش هادشي بصح ولا لا؟ ولكن هادشي كيخليك تخدم عقلك وتفكر شوية في هادشي ديال الولادة وهذا، واش كيما خصو يكون ولا لا. المهم هذا خدم عقلك، حتى شي حاجة ما قلتها لك انا قلت لك غير شنو كيبان ليا وشنو قريت وصافي. اش بان لك اخيزي؟ هاد اللعيبة ديال césarienne فكرتني بواحد اللعيبة. كان دانا وايت الرئيس ديال ال UFC، كان عنده واحد ال fight ديال تشاك ليدل مع شي واحد، وكان شي événement كبير، كان vraiment fight كبيرة بزاف، ومرتو. قالوا لي غادي تولد النهار هو عنده داك ال event، ويمشي ويقول لها لا لا لا، قال لها this ain't gonna work، قال لها we have a big fight coming up، ويمشي ويدير لها ال date ديال الولادة قبل من ال fight بسيمانه باش ما يميسيش ال fight. دار لها césarienne. دار لها césarienne قبل بسيمانه باش هو يحضر ال fight. هذه من احمق القصص اللي سمعت في حياتي. غير القدر ولد الحرام. imagine الاربعة كيفاش المايك؟ غير هو صراحة لا لا مايك مزيان، غير هو صراحة اللعيبة ديال césarienne زعما الا كانت المراة عندها مشاكل في الولادة، عندها مشاكل تحت ما يقدرش يخرج ال bébé وداك الشيء، راه شحال هادي كانوا كيموتوا. في هذيك الحالة تبقى تعتق ليها حياتها وتعتق لل bébé حياته، sinon في الحالات العادية راه حشومه عليهم حتى المراة ما كتعافاش دغيا. المراة ما كتعافاش دغيا. دابا شوف، دابا اجي نهضروا انسانيا، الا كان بصح المراة ديك الولده طبيعية غتشكل عليها خطر، حيت الا جيت تشوف الولده طبيعية راه كتشكل خطر على الدري وحتى على الام. في بعض الحالات. في بعض الحالات الا كان الخطر، يعني الدري يقدر يخرج مثلا يخرج من رجليه ولا يخرج مفرك ولا شي لعيبة، ولا يشرب الماء ولا يتخنق ولا شي حاجة، ولا راسو يشدو من راسو، راك عارف. والام حتى هي تقدر الا كانت الحوض عندها فهمتي ضيق وهذا يقدر تموت. ولكن الولده césarienne 100% كضر المراة، هذه 100%. ما غاديش تضر الدري ولكن غتضر المراة، حيت باش دير فهمتي باش تحل الكرش وكذا راه مع عمر المراة كترجع كما كانت، والشحمه والمشاكل ديال داك اش كيتسماو داك، اش كيتسماو دوك اللعيبات التدلدلات، اش كيتسماو؟ les cicatrices زعما؟ لا لا ماشي les cicatrices، دوك بحال الفتق، ترهلات. Mais ال plan هو فيه هو كتلقى شي بنات دابا ولا شي عيالات دابا كتلقاهم ولدوا مثلا واحد ثلاثة الولدات ياك، وغادي يولدوا الرابعة ولا ولدوا جوج وغادي يولدوا الثالثة، كتلقاهم جوج الولدات الاولين ولدوا طبيعي، يعني هي قادرة انها تولد طبيعي، mais une fois بغات تولد المرة الثالثة ولا الرابعة كتمشي تتبع مع شي طبيبه ولا شي طبيب جديد كيجي direct كيقول لها ولدي césarienne بلا ما يسول، فهمتي؟ لا انت ما تقدريش خصك تولدي césarienne، والمراة ما عندها ما تقول، فهمتي؟ ما عندها ما décider في هادشي، كتقول OK، mais كتقول لك انا كنت كنولد عادي، علاش في الاخر قالوا داروا لي césarienne؟ المهم هذا موضوع شوية فهمتي، شوية في واحد علامة استفهام كبيرة. ال bébé ما كيخرجش من الباب نيشان، كيخرج من داك ال toit ouvrant، كيخرج من الفوق، كيخرج من ال toit. طوموبيله décapotable مسخوط. نكملوا في القصة ياك، هو طلع الدري. نكملوا. بلال gynéco اخويا، ماشي gynéco انا يا ما صراحة ما نبغيش نكون انا gynéco، لما كنت طبيب ما نبغيش نكون gynéco. خدمتك كتشوف imagine كتشوف الرحم، رحم الحياه. صلة الارحام. صلة الارحام. صعيبه تكون gynéco وتبقى تشوف هذوك الامراض وداك الشيء، وفي الاخر تمشي للدار وتشوف مرتك عادي واخا يكون فيها والو. غتلوى. تشوف شي خماج وتمشي للدار. راه هادشي شوف هادشي شوف الخدامي كاملين اخي. و imagine نتايا مثلا psychiatre ياك، وكيبقاو يدوزوا المشاكل عليك النهار كامل وانت كيدوزوا المشاكل، كيفاش بغيتي تكون انسان عادي في نفسيتك؟ اولا مثلا اجي يجيك من الاخر اي طبيب خدام شاف les urgences وشاف الدمايات وداك الشيء، ما كيبقاش عنده داك ال empathie، داك التعاطف مع اي حاجة شافها في الحياه، كسيده مثلا ولا شي واحد تضرب قرطاسه ولا شي واحد تخسر، ما غاديش تجي داك التعاطف. علاش؟ لانه كيشوفها كل مرة. كاين شي خدامي اللي كتضحي بواحد الحاجة على ود واحد الحاجه، اي انت كتساعد عباد الله، ولكن باش تساعد عباد الله راه كتمشي لك من قلبك الرحمة وشحال من حاجه. حيت ما كتشوف داكشي كل نهار، كتشوف داكشي، imagine كتشوف واحد الحاجة كل نهار بحال الشكل. فراسك ما نمشوش بعيد، ما نمشوش للطبيب ولا هذا، نمشيو غير هذوك الدراري اللي كيخدموا في ال support ديال فيسبوك وكيبقاو يفلاغيو داك ال content اللي فيه داك الدم والذبيحة وداكشي ديال الدراري الصغار وكذا، كيمرضوا نفسيا، كيمرضوا نفسيا. imagine انت الخدمة ديالك هو انك تبقى تحيد دوك الفيديوهات، باش تحيدهم خصك تفرج فيهم، وانت النهار كامل وانت كتفرج دوك الفيديوهات، قلبك صافي كتمشي منه الرحم، كيولي اي حاجة كتجيك عادي، la même chose. نفس الحاجة مع الناس كيبقاو يسمعوا جرائم قتل كل نهار وداك الشيء، راه normalement حياتك كاملة الا عشية normal تسمع اربعة الجرائم القتل، ثلاثه، جوج، 10 كاع الا كنتي في مدينة كبيره، ولكن الانسان كيسمعهم كل نهار كينعس بهم، راه شوية بشكل. كنهضروا على البنات. كيولي يجيهم داكشي عادي. بصح اي حاجه كثرتي منها كتقتل لك واحد الجهة في دماغك. الو، المهم اخويا بلال، بعدا شكرا على ال show ديالنا، احسن streamer في المغرب. الله يحفظك ليا. مفرجين في كاع فيديوهات ديالك اخي بلال. المهم شو هذا الموضوع، صراحة كنت باغي نطلع معاك السيمانة اللي فاتت، عاود كنتو جبتو هذا الموضوع اللي بالنسبة لي مهم، اللي هو الحياة الشخصيه. المهم ما تلاحتش ليا الفرصة داك الساعة نطلع، وطلعت معكم اليوم باش نعاود لكم القصة ديالي. المهم راه يلاه وقعت لي مؤخرا، فهمتي. المهم ما علينا، انا نبدا لكم. واحد النهار، فهمتي، السيمانة اللي فاتت، المهم ما نعطيش les détails بزاف، فهمتي، ما نبانش، عارف العائلة وكذا. قلت لك السيمانة اللي فاتت الوالدة كانت باغا تعاونني، فهمتي، نصيب واحد compte LinkedIn. كتسمعوني ياك؟ معاك معاك. اه صافي، في ال PC ديالي. صافي كانت الليل داك الساعه، قالت لي فهمتي حل لي ال PC ديالي هذا. صافي انا ما ديت ما جبتش، حليت لها ال PC. المهم الوالدة راك عارف فهمتي في بيت وانا في بيت. صافي حليت لها ال PC، بقات فيا في الليل، فهمتي، كتخدم في داك الشيء. صافي انا بالنسبة ليا راه الوالدة خدامه عليا، فهمتي، تقت فيها، ما شكيتش مرة واحدة انها فهمتي غتدخل هذا وهذا، فما رديتش البال، فهمتي. PC ما قلت ما عرفت اصلا، ما عندي ما نخبي وهذا. وصلت واحد l'âge اللي فهمتي فايت 18 عام بالنسبة ليا، فهمتي، حيت هي اصلا الوالدة كانت كدير لي واحد ال plan قبل 18 عام، كانت كتجي هذاك الحالة ديال مرة مرة تقلب لي التليفون هذا، وكانت كتقول لي تدير 18 عام وديك الساعة دير اللي بغيتي، فهمتي. كانت كتشدني بهاد اللعيبه، فهمتي. Du coup انا بالنسبة لي فهمتي في 18 عام صافي قلت مع راسي راه ما بقاش عندها داك نقولوا l'autorité في ديك القضيه، حيت اصلا كل واحد الحياة ديالو الشخصيه. صافي المهم دازت الليلة هذا، ما ديتش ما جبتش. لا غد ليه تنقول لها صباح الخير هذا، ولكن كنحس بواحد فهمتي واحد l'énergie ماشي هي هذيك، ما فهمتش، l'énergie ماشي هي هذيك. صافي قلت لها صباح الخير هذا، انا ديك الساعة ما على بالي والو، فهمتي، عايش الحياة هو هذاك. صافي جيت ريحت معاه واحد الوقيته باش نشوف داك ال compte هذا هو واش داكشي هو هذاك. ريحت حداها شوية كنشوف فهمتي ال fenêtre ديال انستغرام مجبوده ياك. انا ما ديت ما جبت، قلت مع راسي فهمتي واقيلا، فهمتي انا ديما ف le déni، داك الساعة باقي ف le déni، باقي كنكذب على راسي، فهمتي. كنشوف fenêtre ديال انستغرام مجبوده، قلت واقيلا فهمتي جبتو هذا، واخا فهمتي بالنسبة لي راه كاع ما جبتو، ولكن فهمتي نقول مع راسي راه غنكون جبتو وما رديتش البال وهذا. تنشوف واخا هكذاك كنشوف ال discussion، فهمتي، الجهة ديال ال discussion، ماشي حتى جهة الستوريات، فهمتي. هي اللي جاتني في شكل الجهة ديال ال discussion، فهمتي، ماشي طلعت لي ديك الجهة ديال الستوريات. المهم عاوتاني فهمتي ما قلت شي détail، فهمتي، ما رديتش البال، عاوتاني كنكذب على راسي. واحد شوية كنشوف واحد ال message اللي انا عارفه، فهمتي، مخليه fermé، فهمتي، واحد ال message انا مخليه fermé، كنشوف داخل، فهمتي، طالع vu، داك ال message طالع vu. قلت عاوتاني ممكن فهمتي نكون دخلت ما رديتش البال، فهمتي. صافي واحد الوقيته نيت جبت انستغرام قدامها، فهمتي، حيت كنت انا مريح حداها باش كنشوفو فهمتي ال PC غنشوف معاها ال plan. صافي حتى كيتجبد داك ال message. المهم انا نقول لك. المهم حيت انا فهمتي مصالح مع هذا، نقول لك شنو كان في ذاك ال message. وكان واحد عشيري فهمتي ماشي حتى شي عشيري، واحد خونا كان كيقرا معايا في ال lycée اللي عنده واحد الضحك في شكال. المهم هي طاحت فهمتي في واحد خونا، اكفس شخص كانت ممكن طيح في discussion ديالي انا وياه وداك خونا، حيت خونا مفربل فهمتي، خونا ما ملحد ما كيامن حتى حاجة فهمتي، خارج لا ديال بصح، خارج لا ديال بصح، ما خاسر والو في حياته، حمق. المهم خونا عايش اصلا دابا برا. المهم كان ديما عنده واحد الضحك، عرفتي داك الضحك، المهم انا ما كيعجبنيش بزاف، ولكن المهم داك الضحك ديال الهموليه فهمتي، ولا ضحك ديال الهموليه فهمتي، داك بلا ما نقول الكلمة هامل. اها فهمت، هامل فهمت صافي. داك الضحك راه فهمتي الاغلبية راه غيفهموا في الشاط، وراه فهمتي بزاف ديال الدراري راه كيضحكوا داك الضحك. المهم دبر راسك كيفاش داير الضحك، كيفاش داير الضحك الهامل، كيفاش داير الضحك الهامل هذا، كيفاش داير؟ انا نقول لك بالضبط، حيت فهمتي هذه. انا نقول لك دابا بحال دابا هو كتب لي هذا صافي، جاوبني على واحد story. انا اصلا داك خونا شحال هادي ما دويتش معاه فهمتي، حيت فهمتي داصر شوية. صافي كتب لي رونالدو، كتبت ليه جورجينيا، كتب لي اح فهمتي، كتب لي اح صافي ما جاوبتوش، حيت فهمتي ما غنمشيش نتعمق معاه. صافي هذاك الضحك دغيا دغيا. ولكن بلاتي okay let's break it down. المهم فهمتي راه الخرا ديال الضحك، وحق الله شي الخرا ديال دابا تخيل الوليدة طيح لك في داك الشيء. بلاتي بلاتي let's break it down. كيفاش كتبتي له انت رونالدو قال لك جورجي، كتب لك رونالدو قال لك جورجي. دابا هو كتب لي رونالدو حيت انا درت واحد story على كورة فهمتي. اها فهمتي درت واحد story على كورة. علاش كتبتي له انت جورجينا؟ علاش؟ كيفاش ضحك فهمتي، ضحك. اها فهمتي راه جورجي فهمتي، كون بغيت نلمح شي حاجة اخرى راه غنقول ليه بحال دابا سكوفيد ولا ما نعرف شي واحد هامل فهمتي. راه فهمتي قلت ليه جورجينا راه هو الساطر ماشي انا، ماشي انا اللي فيا العيب. كيفاش رونالدو كيفاش هو الساطع؟ ما فهمتش شنو بغيتي تقصد. دابا انا المهم من هادشي كامل راه second degré فهمتي، هذاك ضحك. ولكن هادشي الا كانت conversation فيها رونالدو جورجينا ما فهماش اصلا. فهمتي ما ندخلش les détails ديال لا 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 شوف سمعني انا نقول لك سمعني اخويا الزين، رونالدو سمعني اخويا الزين، سمعني. دابا انت جيتي تعاودنا واحد السر ياك. حنايا في الاخر انا غادي يكون عندي واحد الراي، غنقول لك واحد الراي ديالي ياك. هذا الراي خصو يكون مبني على شي حوايج vrai باش انا الراي ديالي حتى الا قلتو نعرف علاش قلتو. دابا انت خصك تعطيني اخويا، خصك تعطيني جميع ملابسات الحادثة باش حنا نفهموا. انا نقول لك خونا كتب لي CR7، كتب لي هكا، كتب لي CR7، كتب لي جورجينيا ديالي صافي، كتب لي جورجينيا ديالي، كتب لي كتبتي له جورجينا ديالي، هو كتب لك CR7 ديالي ولا ريح، حيت امك ما غاتجيش تفهم او سبعة ديال السبعات ما غاتفهمهاش امك، ولكن راه فهمات جورجينا ديالي. لا راه فهماتها حيت هي فهماتها، حيت ال message هي باش دخلات، فهماتها حيت كتبتي له قبل جورجينا ديالي. لا هي ما شافتش. دابا نفهمك، دابا هي طاحت في ال discussion، طاحت في داك هي باش دخلات فهمتي. حيت داك جورجينا ديالي كاع ما كتبان في فهمتي، باش كتشوف discussion كتشوف اخر message. علاش كتبتي لهاد الدري جورجينا ديالي؟ انا ضحك فهمت. لا حتى انت في الاول كتبتي لينا، في الاول قلتي لنا باللي هو اللي ملحد فهمتي، لصقتي فيه كلشي كيضحك داك الضحك، mais انت كضحكتي معاه. دابا هو خاصك تفهم، خاصك تكون واحد ال contexte. دابا هو كيضحك بحال هكاك صافي، دابا فهمتي بحال كت adapta la personne، ماشي معنيتها غنكون ملحد، ولكن فهمتي خونا بحال هكاك صافي ضحكت معاك صافي فهمتي. ما كاينش شي حاجة بعد ودخلات ال conversation وشافت اصلا باش كتب لي هذيك راه خليته فهمتي، راه كاع ما جاوبتو. وفاش دخلات امك شافت ولدها هامل، شافت ولدها شي كتب لها واحد خونا فهمتي. ويلي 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 شتي المصيبة قداش ناري. دابا شرح لها دابا انت فهمتي راه مصيبة هذيك باش تشرح لها انت بان génération كي دايرة وهذا. لا لا خويا، لا بلاتي بلاتي، ما كاين لا génération لا والو اخويا، حنا ما كنضحكوش داك الضحك. شوف كاين اللي كيضحك داك الضحك. بوحدك اخويا، بوحدك ما شوف ما خويا صاحبي. لا شوف صاحبي اسمعني باش نشرح لك. اسمح لي، هاد الضحك هذا اختياري، انت اللي كتختار واش تضحك ولا لا. اختياري، متفق معك. انت اللي كتختار واش تفتح لواحد الانسان يضحك معك الضحك ولا لا. donc نتايا الا خليتي واحد الانسان يقول لك واحد الحاجة وانت تادابطا معاه، هو اللي خصو يتادابطا معاك، هو اللي خصو يحترمك. donc راه ماشي كلشي كيضحك داك الضحك. انت كتضحك داك الضحك، انت جبتيها في راسك. لا فهمتك. حيت هاد الضحك هذا راه هادشي كنت قلته قبل اخويا الزين، ونعاود. عرفتك سمعتك الضحك هذا راه هو هو اللي كيخلي بنادم دراري كيقرا مع بعضياتهم، كيبقاو يلعبوا التخاوار، ولا واحد يخور الاخر. لا ما كنوصلش لتما. لا انا فهمتك. لا انا ما عنديش كاع ما داكشي، وانا عندي كنحدد واحد les limites، فهمتي؟ كتحدد السرعة ضروري. انا معكش بيدك صافي. شنو نقول لك؟ شنو نقول لك اخويا الزين؟ دابا انت غلطتي، انت هذا غلط، فهمتي؟ هذا الضحك هذا ما خصوش يدار، وهذا غلط، وكل واحد كيدير الغلط، فهمتي؟ ما كاينش المشكل. دابا انا بالنسبة لي كاين واحد الموضوع كبار منه مورا هادشي، فهمتي؟ oui هو امك. فهمتي كيفاش غتشرح ليها بلي انت نقولوا كاع. شوف اخي بلال، نقولوا كاع فهمتي، نوصلوا داك، واخا فهمتي راه بعيد على داك الشيء، نقول لك نوصلوا كاع لذاك l'extrémiste كاع، بان انا بصح داك الشيء راه اصلا كاين واحد الموضوع كبار قبل منه، فهمتيني؟ شنو انا داك الشيء هو اللي باش ندوي عليه، هو انها قلبت لي، فهمتي؟ وتسير انت همن ولصقها في امك حيت قلبات لك. صحابك كندير معاك نفس الحاجة اللي درت مع الدري السيمانة اللي فاتت. خويا من حقها تقلب، تعرف واش ولدها راجل ولا لا، تعرف داكشي اللي ولدات اخويا كيفاش داير. لا mais كتب عليك من حق اخويا تقلب. راه هي كاع ما شكات فيا كاع، عارفاني كي دايرة صاحبي، كنت تشوفني كاع ما تقول هاد الهضرة صاحبي. تقول اش بغا يدير، بغينا نقولوا لا ماشي من حقك تقلب لك في الحياة. شوف انا راه كل سيمانه وال mood ديالي، انا راه لقاني اليوم عندي راي، غدا عندي راي اخر. انا راه كنتخارى مع راسي على الافكار. غنقول لك اللي كاين، انا راه كنكون مخاري على شي فكرة. مرحبا اخويا. كنكون مشارق مع شي واحد على شي فكرة، شوية كنامن بشي فكرة اخرى، كنطلق من اخرى وكنتشارق مع الاخر. دابا انت اخويا بغيتي تشد فيا اخي، ماشي باغي نشد فيك، انت باغي تكليبي هضرتي. اسمع، انت باغي تكليبي هضرتي وتمشي وتصيفط على امك تقول لها شوفي ما عندكش حق تقلبي فيه. ما كاين. انا ما عندي ما كليبي مع انا الوالدة صالح معاه وعارفه اللي كاين. الوالد صاحبي امك من حقها اخويا تقلب لك في ال PC ديالك. انا خويا بلال باش تيجي صالحني مع الوالدة. هو سير اخويا فاريها مع امك، علاش تفاريها معايا انا؟ شحال المهم انا المهم اكثر من 19. وهادشي طرا باش كنتي قل من 18 ولا اكثر من 18؟ قال لك السيمانة اللي فاتت. لا هادشي كنقول لك وقع السيمانة اللي فاتت. والتليفون داير ليه mot de passe. PC التليفون داير ليه، ولكن هادشي في ال PC وقع. وفهمتي كنت حليت ولا فهمتي؟ الو نكمل ولا؟ كمل. عندك شي سؤال عاوتاني؟ المهم فهمتي موراها نقول كنت مريح معها بحال هكاك، ويش تقول لي؟ قالت لي شكون هذا كاتب لك اح؟ نقول لها فهمتي، قلت لها واحد عشيري كان كيقرا معايا. نقول لها جورجينا ديالي. قلت لها ما حاولتش نقول لها شي ساطا ولا شي حاجة، فهمتي؟ قلت لها راه واحد عشيري كان كيقرا معايا في الليل. ويجبد لي فهمتي، جبدات ليا discussion فهمتي قديمة تما اللي ما بقيتش كاع عاقل عليها. المهم عرفت هذيك الساعة بان قلبات فهمتي الاعماق ديال داكشي ديالي كامل فهمتي. وديك الساعة فهمتي ما قدرتش ندخل عاوتاني فهمتي راه غالبا تكون دخلت les conversations ديالي كاملين فهمتي. المهم و les conversations ديالك، les conversations ديالك كاين شي بنت كدوي معاها؟ ضروري. الحمد لله. ضروري اصلا راه باش كنكون مصاحب ماشي راه عارفاني كنت مصاحب هذا فهمتي. دابا المشكل اخويا الزين، هاد ال génération هادي راه ولاو bi فهمتي، ولاو كيضربوا الجوايه بجوج، يخاف عليك. فهمت راه مصيبة. انا صاحبي راه كنت طحت فيهم ولا كنت شكيت فيه 1% انه داكشي ما ندخل على مول الحبس اخويا بينا. لا عاوتاني راه ما تنحملش همهم اخويا. لا مش شوف، ما تدافعش، ماشي باش تورينا على انك ماشي هامل تولي هامل phobe. لا ما خصكش دير بحال هكا. لا. لا لا، ماشي هذا هو الحل اخويا الزين. الحل هو انك ما خصكش تهمل مع صاحبك في DMs. فهمتك. لا انا صراحة فهمتي، انا تعلمت قصة وتعلمت واحد الدرس اللي ما غنعاودوش فهمتي. وداك خونا راه بلوكيت هذاك الواحد اللي غيخاصمني مع الوالد راه صافي بلوكيت مو. وشنو قلتي لامك دابا؟ شنو قلتي لامك فاش سولاتك؟ دابا انا نفسلك دابا صافي بحال هكاك. قلت لي شكون ها؟ قلت لها هذا. قلت لها علاش قلبتي لي في داكشي ديالي فهمتي، انا ما عجبنيش الحال في البلاصة. قلت لها علاش قلبتي لي في داكشي ديالي؟ قلت لها راه فهمتي انا راه ماشي شي واحد صغير ولا هذا، وكنتي كتقولي لي شحال هادي درت 18 عام ما بقاش نقلب لك داكشي ديالك. قالت لي جاوبني واش انت كتخلي الواحد اللي يدوي معاك بحال هكا؟ قلت لها فهمتي الوالدة ما غنجاوبكش، بقاش كتسولني هذا. قلت لها الوالدة ما غنجاوبكش وما فهمتي ما بغيتش نجاوبك حيت كاين واحد الموضوع قبل منه انت خاصك تجاوب. قالت لي لا انت ما احترمتيش راسك. قلت لها انت الوالدة ما احترمتينيش وما احترمتيش الحياة الشخصية فهمتي، ما فهمتي. بالنسبة ليا بغض النظر لاي حاجة كتبت كاين واحد الموضوع قبل خاصنا ندويو فيه الوالد. قالت لي لا بلاص ما تعتذر وهذا كدوي معايا بهذه الطريقة. انا صراحة فهمتي داك الوقيشه ما خسرتش هضره، ما قللت الادب على الوالدة فهمتي، هضرت معاها بواحد الطريقة ferme فهمتي. قلت لها فهمتي داكشي اللي كاين حيت حسيت براسي vraiment فهمتي l'invasion de la vie privée ديال la personne. OK فهمتي OK فهمتيني شنو بغيت نقول اخويا زين. انا شوف غنشرح لك واحد الحاجة ما تقلقش مني قبيلة كنت كنضحك معاك. لا ما تقلقش، لا عارف كنا غير من باب الدعاء وصافي. وكان دابا هادشي اللي غنقول لك هو اللي بصح كنامن به. OK اول حاجة الوالدة ديالك غلطات، وانا هذا الموقف هذا ثابت عليه سواء في الحلقة اللي فاتت سواء في هذه الحلقة هذه. ما عندش شي واحد الحق يقلب في الامور الشخصية ديال واحد اخر، حيت كيقول لك كيقول لك لا ماشي هبش تلقى حنش فهمتي. هذا هبش تلقى حنش هي ما تقلبوش في شي حوايج اللي تقدر الا لقيتي شي حاجة تقدر ما تعجبكش ياك. donc الوالدة ديالك خليتي لها ال PC ديالك انت تقتي فيها، خصها هي تكون اهل ديال الثقة وتعرف باللي ولدها راه كبير ما عندهاش الحق تقلب في l'historique ديالو اولا في les conversations ديالو اولا حيت اصلا حنا كاملين الا مشاو تقلبوا لينا والدينا ولا اي واحد في ال conversation ديالنا غيلقاو شي حاجة ما تعجبهمش. حيت الا ما لقاتش الضحك مع هاد الدري اللي انت كتعتبره ضحك وزعما هو اللي كنتو كتضحكوا من حقكم تضحكوا. الضحك هو كنقول لك ان الانسان يتجنبوا حيت تبرهيش. mais واخا تكون كتضحك مع واحد الدري هاد الضحك هذا نفترضوا ما لقاتش كاع الضحك، غتلقى ال conversation ديالك مع بنت كتهضروا في شي حوايج تقدر هي ما يعجبهاش الحال تكري واحد العنصر ديال المرقه بيناتكم. donc الوالدة ديالك ما خصهاش تقلب في ال conversation. سالينا هاد الباب ياك سدوه. الحاجة الثانية هو انت اخويا الزين خصك تعلم انك دير تسيتي واحد ال boundaries ولا دير حدود مع الناس اللي انت معاهم في علاقات، سواء صداقه سواء ناس كيقراو معاك سواء كذا. ماشي في هذا الموضوع، في بزاف ديال المواضيع. في الحالة ديالك انسان كيضحك داك الضحك، انت داك الضحك كيكرينجيك ولا ما كيعجبكش ولا حسيتي براسك هو كيانفلونسيك، خصك توضع حد لذاك الضحك. صاحبي ما تدويش معايا، ما تدويش معايا بحال هكا، احترمني. حيت مادام كيبقى يزعم عليك بزاف وكيبقى يحطك في واحد كتلعب في واحد الارضية اللي انت مشيتي رانك وانت ما مرتاحش انك تلعب فيها فهمتي. كاين اللي عنده مع الضحك ديال البنات يبقى يقول دري حبي، يقول له bébé، يقول له كاين اللي مرتاحين بجوج ما نحقهم شغلهم هذاك يدبروا راسهم. ولكن انت ما تخليش واحد الانسان يضحك معك هذا الضحك، او لا مثلا يهضر معك في شي مواضيع اللي انت ما باغيش تدوي فيهم، او لا يصيفط لك شي حوايج اللي انت ما باغيش تشوفهم. مثلا واحد الدري كنعرفو كيبقى يصيفط لي الفيديوهات ديال القتيله وديال داكشي البرازيل وهذا، وانا خويا ما مساعدش نفسيا انني ندخل ونشوف انا شي واحد طاير له راسو. هو كيجي كيصيفط لك، كتدخل معاه كتبرك في الفيديو ما كيبان لك الدم، اثر لك على نهارك هاد خينا هذا، اثر لك على نفسيتك. السلام عليكم خويا، ما تبقاش تصيفط لي هاد الزمر هذا، حبس هنا. احترمك مزيان، ما احترمكش bloquer، ما عندك ما دير به. donc نتايا خصك تخلي الانسان اللي كدوي معاه او اللي نتايا كتعرفو ولا كدوي معاه في علاقة ولا في صداقه معاه انه يلتزم الحدود ديالو ويحترمك ويحترم المبادئ ديالك. donc الغلط كان منكم بجوج، الوالدة ما خصهاش تقلب وانت ما كانش خصك تحط راسك اصلا في هذا الموقف. هادشي اللي كيبان لي اخويا. صح كاين. وهادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. المهم. وكنتمنى الوالدة ديالك. صراحة مازال ما كملت لك. وانا نكمل لك. فين خليت اخويا بلال؟ هضرتي معاها قلتي ليها ما عندكش حق. قلت لك لا فهمتي دابا انا ثقت فيك وهذا وخيبتي الثقة ديالي هذا. المهم ما علينا، صافي قالت لي في الاخر سالاتها، قالت لي صافي ما تبقاش تهضر معايا. لا صافي مع فهمتي هي داك الساعة فهمتي الدم سخون، الدم سخون هذا. صافي انا شنو مشيت ندير؟ مشيت خرجت من داك الدار فهمتي، مشيت نشم الهوا، مشيت لواحد القهوة، وليت بحال داك السكان الاصليين ديال القهاوي عرفتيهم، بحال هذوك اللي كنت كندوز تنقول كتلقاه الصباح وكتلقاه بالليل، تقول كي لا وليت بحالهم انا. مشيت للقهوة فهمتي، تصنت على هذا ماشي هذا. صافي فهمتي ما باغي ندوي مع حتى واحد فهمتي، حيت طلع لي الزعاف داكشي. صافي بحال هكاك. المهم حيت هو فهمتي واحد cumul كانوا شي مشاكل وهذا صافي فهمتي خرجت بحالي صافي دو شوية. دابا المهم خاصك تعرف بان الوالد ما ساكنش معانا فهمتي، ما ساكنش معانا. واحد شوية بدا كيدور لي الوالد اخي بلال، والوالد عمرو دور لي في حياته فهمتي. بدا كيدور لي الوالد، دور لي المرة الاولى، دور لي المرة الثانية، دور لي المرة الثالثة، الرابعة، صافي فهمتي الخامسة فهمتي جاوبتو فهمتي باش ما يتخلعش مشي يقول دار شي حاجة راسو ولا شي حاجة. صافي مشيت هضرت معاه قلت له شنو كاين هذا، صافي قلت له راه كلشي مزيان هذا. بدا كيسول فيا انا خويا فهمتي طيرتها للسما، قلت مع راسي الوالد عمرو دور ليا فهمتي، جا دور لي بحال الله مور هاد المشاكل. صافي عاوتاني داك الساعة طلع لي الزعاف كثر، قلت مع راسي الوالدة خلات لي حياتي الشخصية اولا، ثانيا عاوداتها للوالد. وفهمتي خاصك تفهم اخي بلال دابا الموقف ديالي انا كراجل با كيعرف هادشي راه فهمتي، راني بخور اخي، راه كتولي داخل في الكرامة ديالك فهمتي انت كراجل فهمتيني شنو بغيت نقول لك اخي بلال. المهم وهذا هذا ثاني plan. ثالث plan سميتو المهم جا عندي الخوادري القهوة هذا، بدا كيشرح ليا فهمتي، كيحاول فهمتي يهدن الامور وهذا. جا عندي القهوة، المهم هو وصل الهضرة غلط ولا المهم ما عرفش يوصل الهضرة ولا هذا فهمها غلطه ولا هذا. جا تيقول لي الوالدة شاكه فيك وهذا، وبدات كدوي لي على شي محكمة غدعيكم نتوما وهذا. المهم بدا كيخربق عليا، بدا كيدخل ليا، قلت له واش الوالدة حماقاش ولا هذا، ما فهمتش لعب. خاصك تعرف واحد الحاجة باش وقع داك ال plan. قالت لي دابا عطيني نمرة داك الدري قول لي فين ساكن وفهمتي كنيتو فهمتي الوالدة فهمتي. قلت ما راسي راه حماقش ولا هذا. صافي قالت لي، قلت لها ما عقلتش على كنيتو، ما عرفتش l'adresse ديالو. قالت لي لا انت كتابي، قلت لي كنتي كتقرا معاه. قلت لها ماشي بالضرورة انا راه نسيت على كنيتو، ماشي بالضرورة نعرفو فين ساكن. كبرات الموضوع بزاف. المهم مشيت هضرت مع خونا، قلت له خويا شوف راه عطيني نمرتك غنصيفطها للوالده. قلت لها انت شو لا هضرت معاك، هضر معاها بالاداب وفهمتي، ما تخسر معها لا هضره لا والو، وقول لها اللي كاين، قول لها راك شي كضحك وهذا، وقول لها اسمح لي. صافي فهمتي باش ماشي يكبر الموضوع عاوتاني. صافي بحال هكاك. المهم انا عاوتاني زاد طلع لي الزعف راك عارف. صافي فهمتي جا كيقول لي الوالي سميتو، جا كيقول لي خويا راه بدات كتقول لي خويا كيخرب الضحك فهمتي، ما عارف الموضوع وهذا، هو عارفني خويا كيخرب الضحك. تيقول لي راه بدات كتوريني ال discussion، حيت تخيل واحد الدرجة كيفاش صوراتها ماشي غير شافت صوراتها وسجلاتها. تخيل اخي ال niveau الاخر ديال الحياة الشخصية فهمتي. اسمح لي خويا زي حيد هاد اللقطة هادي. ماشي مشكل، سير فهمتي. فهمتك. شوف فهمتك. كون حبسات في داك ال niveau راه فهمتي، راه دغيا غيت فهمتي غندير راسي نسيت هذا صافي غندوي على الوالدة غنتسامحوا. اما انا راه واحد ال cumul صافي قلت مع راسي راه هادشي مشى بعيد بزاف كاع. OK فهمتك. الوالدة ديالك دارت لك plan، فهمتك. دابا اخويا شنو نقول لك، زيد دغيا باش انا نكمل لك. اش كنقول لخويا هذا شاد التخربيق هذا، فاش باش عاود لي انا تصدمت. ما تيقشوش فهمتي تصدمش. واش التخربيق هذا؟ هو كيخرب الضحك تا هو وكيخرب الضحك، كنقول له واش كيبكي ولا صافي فهمتك عرفتك. شوف حنا متيقينك ماشي انت ماشي هامل، ما تخافش. قلت ليه، قلت لخواتري، قلت ليه لا جيتي تشوف فهمتي في القانون وهذا déjà هي راه ما عندهاش الحق تسجل داكشي. واي سير تداعى انت وامك. شوف واش انت سير غيمشي غيدعي الوالدة وما توصلوش لداك الشيء. سير دعي، بغيتي تدعي انت وامك توقف قدام القاضي كتخربق اصاحبي. شوف المهم ما ندخلوش حنا في هادشي باش ماشي يمشي يخلق لك شي مشكل. عاش المال. المهم نكمل لك اخي. وصافي والله تفهمت وقربت تفهم. شوف اول حاجة حنا متيقينك بلاش اخويا ولا اخويا. ودابا انت باغي نقول لك واحد واخويا وراه مازال يطلعوا دراري اخرين اصاحبي. راه فهمنا القصة ديك والله حدك ما تعصبنيش اصاحبي. يلا دابا راه كاينين بزاف ديال الناس غيطلعوا من موراك، انت عارف شنو باغي دير. دابا انت باغي تورينا، بغيتي تاكد لينا باللي انت ماشي هامل. We believe you. لا ماشي داك الشيء. صافي نقول لك واحد اللقطة وقعاش كضحك فهمتي دغيا وطا. يلا سير قول لي. المهم فهمتي لا غد ليه فهمتي نيت كان داك الثمن اللي فات كان نيت هاد الحلقة ديال اسرار العائلة. صافي فهمتي انا معاك كنت عند جداتي وكان الوالدة وفهمتي الدار عامرة فهمتي خوالي هذا ما لقيتش فهمتي فين ندوي معاك وهذا. شنو درت؟ صافي خليت حتى خالي مشى ينعس مع جدي فهمتي. كان ديك الساعة 2 الصباح هذا مشى ينعس مع جدي وانا طلعت للسطح فهمتي. طلعت للسطح باغي نعاود لك وهذا. وصافي حتى كان طلعت للسطح باغي نعاود لك حيت فهمتي. المهم طلعت للسطح نعاود لك شوية كنشوف خالي طلع عندي مشى عند الوالدة هذا تيقول لها عندك الدري يمشي ينتحر. قلت للوالده صافي غيسحابو باغي ينتحر وانا باغي ندوي مع بلال نعاود ليه نخراو بالضحك. مشيت يقول لها الدري راه واقيلا شي كميغ باغي ينتحر. وهي قلت ما عرفت ولو خالي ما فاهم والو فهمتي ما عرفش هذا الموضوع. باش ما عرفت ناري الوالدة غيمشي راسها بعيد يقول ناري راه فهمتي راه الدري بصح هامل وباغي ينتحر. اخويا صافي ديك الساعة وصلت بيا للعظم راه الخرا ديال الضحك. وحق الله مشيت عند خويا تنقول ليه مشيت عند بلال باغي نعاود ليه. مشى خالي باغي يجبد لي الصداع مع الوالدة غيقول لها غينتحر على ود وهي غتفهمها بانني هامل. المهم دازت واحد 3 ايام ما كنهضروش. صافي تبرد داكشي مشيت فتات ليها وهذا قالت لي لا ولدي راه ما كنتش شاك فيك وهذا غير ما عجبنيش الحال وغطحت في داكشي par hasard. صافي خليناها بحال هكاك وتسامحنا وبست الوالدة. ايوا على سلامتكم على سلامتكم. W على سلامتكم اخويا على سلامتكم. mais انه خالك يقولها لامك يعني امك déjà قالتها لخالك وغالبا انت خالك عنده les conversations ديالك. لا دابا انا خالي شنو قلت لك؟ قلت ليه طايف مع الوالدة. ماشي يعني مشكل. عرفني مقلق فهمت، عرفني ماشي هو. خويا نتوما راه عندكم télé-réalité ماشي عائلة اقسم بالله. خالقين دراما مع بعضياتكم. هذا داكشي زوين حلو. OK مزيان هاد العائلة والله مزيان العائلة تكون فيهم هاد اللعيبات بحال هكا قديمة الدراما ديما داكشي خدام ماشي ما كيبقاش ما كتكونش ما عندكمش الملل، ما عندكمش عنصر الملل. OK خويا الزين كنتمنى هادشي ما يخلقش لك مشكل. وكنتمنى تولي مرتاح الحمد لله. واذا كانت امك بغاتك تشوفك مع بنت وريها راسك مع شي بنت، حاول ما عرفتش قول لها. اقسم بالله خاي بلال لا غد ليه مشيت خرجت مع واحد الساطه تنقول لها تنعاود لها تنقول يا ربي نتلاقى مع الوالدة. شي نهار صيفط لها شي تصويره بالغلط، قول لها ها هي التصويره ديالنا بابا فاش كنا خارجين، صيفطهم لهم وقول لها والله الا مرمى الطيف لا مشيت خرجت مع واحد البنت درت النفس. ماشي مشكل. ويكون خير اخويا الزين، ان شاء الله ليا في راسك خير اخويا، وما تبقاش تضحك داك الضحك مع الدراري. يلا حيد الله يشوف عليك، حيد انا والله تعالى ندير شي فاصل موسيقي. ودائما مع بلال بالليل، ال show ديالكم المفضل اللي كيدوز من نهار الاثنين نهار الخميس من 10 الى وقت متاخر من الليل، ولا ما كيكونش في الراديو وانما في stream ديالي Kick مور بلال minuscule attaché. OK. شنو هي القصة ديالك؟ بغيتي نهضروا قبل ما تقولي القصة نهضروا. كي دايرة انت؟ ça va كلشي مزيان؟ العائلة الحمد لله كلشي بخير الحمد لله. كتقراي؟ خدامه؟ خدامه. مخطوبه؟ مجوجه؟ داويين فيك؟ لا والو. تتسنى؟ اش كتسناي؟ كنتسناو الفارس يجي. كاين الفرس بعدا. كاين الفرس، كاين الفارس. كاين الفرس ولا كاين forme الفار. اختي عاودنا القصة ديالك بركة من هاد البساله، الله يحفظك، عاودنا القصة ديالك. صافي يلاه نعاود. هاد الصراحة راه ما عندنا ما نديرو بها. صافي واخا، يلا انا نعاود لك. ايوا واحد النهار قالوا لي البنات يلاه اش غنديروا، يلاه نمشيو نسهروا فشي بلاصة. قلت لهم OK صافي نمشيو. ايوا مشينا، قال لك واحد البنت، المهم داتنا واحد القنت انا ما عمري مشيت ليه، مشينا ليه. اصلا داك القنت ماشي، كيفاش نشرح لك، ماشي boîte، ما كتبانش بحال boîte مثلا، كتشوف بحال les boîtes كاينين في الرباط وداكشي. داتنا الهرهوره، الهوره، وديك البلاصة كتقول مع ديك الوحدة بحال هكاك. صافي مشينا مع ديك مشينا قلت ديك العشرة. هاد البلاصة هادي على هاد البلاصة على البحر ياك؟ شي انا على البحر. عرفتها. على البحر، ولكن انا المهم شوف انا بالضبط ما كنتش عارفه ديك البلاصة شنو، فهمتي؟ كانت مظلمة. المهم دخلنا ديك البلاصة بحال هكاك، حتى كتدخل عاد كيبانوا لك الضواو وكيبانوا لك الاجواء. تكوني تيراكوطا هاد. سميتها تيراكوطا؟ لا ماشي تيراكوطا، لا كوني كانت هي، ماشي هي. ماشي مشكل، مشيتو تزهاو. المهم ladies night. مشينا دخلنا، المهم جلسنا في واحد الطابله كذا هادي، وانا ديما ملي كنجلس في طابله كنجلس مقابله، فهمتي، باش كنشوف كلشي. كنجلس في شي بلاصة كتشوف كلشي. مشيت جلست شي شوية، ممكن ضربت ديك واقيلا 11:30 بحال هكا، كتبان ليا خالتي داخله. خالتي مع صاحبها، خالتي مع صاحبها كتبان ليا داخله. خت ماماك؟ خت ماما. كتبان ليا داخله، ولكن هي ما ضربتش عليا، راه ما شافتنيش. عرفتي صافي انا تشوكيت، بقيت كنشوف وتنقول دابا كيفاش غندير، غتشوفني هنايا، وانا فهمتي تنحترمها، ما عمري زعما ما عمري قلت زعما غنلقاها في بلاصة بحال هكا كل شي حاجة. هاد خالتك شحال في عمرها؟ نقول لك شي واش 40 42 43 شي حاجة بحال هكا. المهم 40 كاين. ما مجوجه ما والو؟ لا مجوجه وعندها جوج ولاد. مجوجه وعندها جوج ولاد. ها؟ مجوجه وعندها جوج ولاد. مجوجه ومطلقة؟ لا مزوجه. Oh my God. هادشي اللي كنقول لك واقيلا، هادشي اللي كنقول لك دابا راه شي عامين، واش كون دابا شي 2 ans، دابا راه عاد طلقات في هاد العام هذا. Oh my God. هادشي اللي طرا راه عامين هذا. عرفتي بقيت انا كنشوف، جاب الله بعدا دوك البنات اللي معايا ما كيعرفوهاش، فهمتي؟ جاب الله دوك البنات اللي معايا ما كيعرفوهاش. donc انا بقيت غير جالسة كنتخبى في بلاصتي بحال هكا، كنترنح في بلاصتي باش ما تشوفنيش. صافي بقينا جالسين، انا المهم بقيت غير ضاربه كنشوف شنو غيجيبوا لها في الطبلة. ايوا كتبان لك جايبين لها les bières وجايبين لها الشراب، وانا كنشوف من بعيد، تبان لي شاده الكارو. انا عقليش قال لي نوضي صوري، انا صورت من بعيد وصافي، وخليت عندي دوك التصاور صافي. شوفي كل والله القسم من كل واحد فينا عنده واحد مخابراتي صغير خدام فيه لداخل. وحق الله. انا شوف في واحد كونان راه ما يمكنش. يوجد في الكالغي ديال المغاربة ما لا يوجد في الانترنت. شي وحق الله، انا اكثر وحده وقيله في العائلة عندي كاع الزبايل ديال اي واحد كيطيحوا فيا انا، سبحان الله. حتى الزبايل ديالك كيكونوا عند ناس اخرين هي غاده. لا شوف اقسم بالله ما تندير والو، ما عندهم منين يشدوني اصلا. شنو شربتي ديك النهار؟ piña colada vierge؟ لا virgin mojito. لا شنو virgin mojito؟ خديت بيتزا، خديت هاواي. هي باش تفهم واحد اللعيبة، انا ما كنمشيش باش نشرب ولا باش ندير شي حاجة. هادوك البنات مشينا قال لك هما بقاو، ماشي بقات وحده تتقيد فينا يلاه والله غيعجبكم الحال. في الاخر فاش مشيت تما كنلقى دوك المغنيين كيبقاو يغنيو داكشي الراي. اي كتعرف واحد خونا تما كيغني ويا الله وغيكون تما وغنزهاو. قلت لها شنو الاخر هذا جايب انا. دابا شوفي الموضوع ديالنا ماشي هو مغني الراي، الموضوع ديالنا هو خالتي. المهم يلاه المهم نكمل لك خالتي. ايوا صافي المهم كتبان لي شاده الكارو كتكمي وجالسه هي مع صحابها. انا صافي عرفتي. المهم صافي بقيت نشوف بحال هكا، قلت للبنات هانتوما شوفوا يلاه نتحركوا في حالاتنا نمشيو قبل، صافي قبل ما بنادم غيبقى يخرج وبنادم سكران، يلاه نخرجوا حنا في حالاتنا. صافي المهم خرجنا في حالاتنا. هي باش نقول لك ساكنة في دار جدي ياك، ساكنة هي في طبقه بوحديتها في دار جدي. صافي انا المهم حتى انا داك النهار قلت للبنات هانتوما شوفوا حطوني في دار جدي. مشيت كنتسناها على الاساس مشيت نشوفها داخله ولا نشوفها سكرانه ولا شي لعبه، ما جاتش داك النهار. وهي راجلها باش نقول لك كيكون خدام، هو كيكون خدام في الليل، هو اصلا خدام في بار، خدام في شي بار في شي بلاصة ما عرفتش فين، المهم خدام هو bar، donc الليل كله ما تيكونش، ولادها راه خلاص كيكونوا ناعسين. انا صافي بقيت عاسه عليها، ها هي غتدخل، هي ما دخلاتش. صافي الصباح فقت قلت ضرني راسي، بقيت نقول هادي فين غتكون، ما عرفتش انا، ما عرفتش واش جات ولا ما جاتش، داني النعاس وما جاتش ولا شي حاجه. طلعت عند ولدها، قلت ليه فين ماما راه بغيتها؟ قال لي يا ماما راه مشات الصباح، راه فقنا ما لقيناهاش، راه مشات للخدمه. قلت ليه اه مشات للخدمه، صافي. قلت ليه صافي. قلت ليه ماشي تخرج؟ قال لي تخرج مع الوحده. قلت ليه صافي واخا، وراجلها راه كاين حتى هو، راجلها راجع من الخدمة نعس، فهمتي؟ ايوا صافي بقيت بحال هكاك، بقيت صافي. دابا انا عارفه بوحدي هاد ال plan، عارفه هاد ال plan بوحدي. صافي وليت موراها، وليت ماشي تنعس عليها ولا شي حاجه، ولكن المهم تنجلس حداها ولا شي حاجه، كنبقى نشم ريحه الكارو، فهمتي؟ وبنادم دابا راه في دار جدي وداكشي باش يكونوا جالسين، تيكونوا مجموعين ولا شي حاجه، هي كتجي ملي كتشوف الجماعة كتهرب، ما تجيش تجلس حدانا، كتطلع دغيا لدارها الفوق، فهمتي؟ المهم ما كتبغيش تجلس، ما كتبغيش تجمع معاهم، من غير الا كنا جالسين مجموعين ولا شي حاجة عاد تتهبط وتجلس هادي، وانا كنبقى راده معاها الباب، راده معاها الباب شنو كدير. صافي بقات بحال هكا، كنبقى نشم فيها مرة ريحه الكارو مرة هادي. وهي ملي كتسمع عندي الطوموبيل كتقول لي واش بان لك يلاه نمشيو نخرجوا شي قهوه، واش بان لك يلاه نمشيو نديرو شي هادي؟ تبقى نقول انا يلاه ماشي مشكل. وملي كنخرجوا نمشيو لشي قهوة ولا شي حاجة كنشوفها كتبقى تبسل، فهمتي؟ كتبقى تبسل على بنادم، على الدراري وداك الشيء، كتبقى تبسل على السربايه، كيفاش؟ مبليه مبليه. صافي فيها البليه ديال داكشي. ايوا صافي واحد النهار كتقول لي ها انت شوفي يلاه راه غتجيني واحد الكوليه، راه غيجيوني فيها سميتو، يلاه داكشي واعر. وحنا ديما ديما كل مرة كتبقى تهبط لينا الروايح بزاف، الروايح هو بزاف، كتهبط الروايح، تهبط ما عرفت الغرق ديال الحوايج اللي كيجيوها، ما فهمتش منين كيجيوها، الله اعلم. صافي بقات بحال هكاك تا صافي توصلوا غتطلق راجلها. كانت هي وياه كيبقاو يدابزوا، كانوا كيبقاو يدابزوا كيدابزوا. المهم صافي. واش هاد الموسيقى مطلوقه حداك؟ ما عطاك النجم الشعبي وما عرفت شنو هو هادشي هذا في الدار. اه كملي. قلت لك ياك. مهم صافي توصلوا بقيت كيبقى دابز هي وراجلها كيبقاو يدابزوا. صافي المهم طلقوا. منين طلقوا السيدة وهي تجعر، جعرات على هادشي، ولات ما كتباتش في الدار، ولات فهمتي. انا وليت تنعيق بها، ولادها هما اصلا دابا تيدخلوا كيجيو من المدرسة كدا كينعسوا. هي صافي هي اصلا ال système ديال هاد الخدمة كيكون بعض المرات كتخرج مع 11 ولا شي لعبه، وبعض المرات تبقى تقول لهم في الدار راه ما غنكونش، نتوما غتبانيو، انا راه غادي نمشي باش عند صاحبتي مثلا ولا شي حاجه، فهمتي؟ وهي راه ما غاتباتش عند صاحبتها، كتمشي تساهم مع راسها. صافي حتى لواحد الوقيته كتقول لي انا حكا راه غنرجع مع راجلي. كيفاش ترجع معاه الله اعلم. جات السيدة هزات حوايجها كدا هادي، قالت كنرجع مع راجلي. مشات واحد تقول واحد الشهر، شي شهر واقيلا بحال هكاك مشات. صافي انا بقيت تنقول او كيفاش زعما دغيا جمعوا الوراق، دغيا جمعوا، كيفاش داروا هادو غيكونوا زعما تزوجوا. بقيت انا كنقول بحال هكا مع مخي وصافي بقيت غير جالسه. المهم الدار حتى واحد ما قدر يسولها كيفاش درتي رجعتي معاه ولا كيفاش رجعتي معاه. صافي بقينا بحال هكاك. صافي حتى الوقيته تنكتشف انها ما رجعتش معاه، بحال عاوتاني تصاحبات هي وراجلها. دابا ديك اللي طلقات من الطليق ديالها صاحبات معاه ورجعات معاه عاوتاني، صاحبات معاه. وصافي جلست معاه نقول لك واحد الشهر وشي حاجه، جلست معاه شي شهر وشي حاجه. صافي حتى عاوتاني دابزو تلقاوها عاوتاني رجعات حوايجها عاوتاني. بلاتي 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 بلاتي. فهمتيش؟ هذه بحال شي واحد كيدير تبييض الاموال، هذه فهمتي دارت التحريم الزواج، كانت في الحلال وعاشوا في الحرام. وما فهمتش، انا ما فهمتش دابا انا جيت بقيت جالسة مع راسي. اختنا ما عندهاش مع الحلال كاع، ما عندهاش مع الحلال والو. واو خالته مزهياها. بغيت مزيان. كنقول ودابا شوف نفس ال plan، شتي نفس ال plan طاري مع بنت خالتي حتى هي دايرة نفس ال plan. ماشي بنتها، وحده اخرى. اش نقول لك، اللي تشفيت بلا اختي. وياه الله يستر، الله يستر شكيكو. وهادشي دابا هاد القصة انت ما قلتيها لا لامك لا لبنات خالتك لا اخرات لا والو. لا لا لا، ما قلت حتى شي حد، ما سوقيش. جي وجيتي قلتيها لي انا. شكرا شكرا، الله لا شكرا بزاف. قلتها لكم انتم بوحديتكم. الله الا كنشكروك وحق الله. روج الا مشيت تقلتها يجبد صداع، يجبد صداع كبير. روجتي لنا القضية. وراه وبقيت ساكته انا، ما فهمتش كيفاش كونان ديالي ما خدمش، ما قديتش انا، ما قديتش نمشي، انا خفت نمشي نقولها غيجبد صداع كبير، فهمتي؟ اش تقد شارين عليها من الدار ولا شي حاجة، ما غنبغيش انا بحال هكاك، فهمتي كيفاش؟ داكشي علاش ما قديتش نمشي، راجلي يمشي يدعيها ولا يمشي يدير لها شي لعبه ونصدقوا في الحباسات وداكشي، ما سوقيش انا، هي كبيرة عارفه راسها اش كدير، ما سوقيش انا. المهم حصلتها شفتها صافي. شنو نقول لك، الله يعفو، الله يعفو على المغرب، الله يعفو على المغرب. الدعوة كان كيقولها لنا واحد السيد فاش كيشوفها بحال هكا، كيشوفها غادا وكتقود، كيقول لك الله يعفو على المغرب وصافي. هادشي اللي كاين. الله يعفو على المغرب. واحد انا راه عقلي راه حابس، ودابا راه مطلقه، ودابا راه باينة باقا، دابا راه مزهياها باينة كثار. دابا عاد ان صافي طلقات باينة، دابا مزهياها مزيان. ما كاينش راه مرا كبيرة، راه دابا الا جيت دابا نحسب هذه عامين راه غتكون دابا عندها وقيلا كاع شي 45 ولا، ولكن هي مسخوطه ما كتبانش عندها داك l'âge. قالتهم كاملين باش فهمتي، باش القصة توصل لراجلها من جهة اخرى، فهمتي؟ قالت كاع المواصفات، شوفي تحملي المسؤولية ديالك، تحملي المسؤولية ديالك. المهم شي حوايج بدلتهم، فهمتي؟ شي حوايج بدلتهم وتحملي المسؤولية ديالك. نقول لك اللي كاين. ما يعرفش صوتي اصلا، فين يعقل عليا انا راه واش عادي ما شفتو. المهم انت غادي تحملي المسؤولية اللي كتقولي، والله يسهل عليك انت وخالتك وراجلها. ما عليا نجيب لها القفه انايا. لا والله لا عالم. شكرا بزاف على هذه القصة، وحيدي منك حيدي منك تبرقيق. راه شو واخا هكاك راه ماشي برقاقه، كنت شي برقاقه حقيقية تلقاني مازال كنقلب وكن فهمتي. والله الا شحال من مرة عطاتني التليفون ديالها كتقول لي قد لي ازار. وانا ملي كتقول لي قد لي ازار كنبدا نضحك. حتى واحد النهار سمعتنا كنهضروا على ازار ما ازار، تقول لي كتعرفي تصايبيها، قلت لها تقول لي هاكي يلاه كي قدا لي في التليفون، صافي قديتها لها وريتها، والسيدة ولات بانت ليها تتشد واحد الركنه. السيدة كتبدا خدامه في ازار، كتبدا السيدة كتعرف على الناس، وانا عندي ما ندير لها مرة كبيرة. لا حول ولا قوة الا بالله. شكرا اختي، شكرا لك. طيب الله يعفو عليكم كاملين. الو الو، السلام. وعليكم السلام، كي داير اختي؟ بخير، كلشي مزيان؟ الحمد لله، انت لاباس؟ بخير الحمد لله الحمد لله. شنو القصة ديالك اللي بغيتي تعاود لينا في اغرب ولا اسرار العائلة؟ المهم واحد النهار دابا نعاود لك بعدا ال relation ما بين كانت ما بين ماما وبابا. دابا ماما وبابا، دابا ماما في حالة هادشي كانت مع بابا حيت هو اللي كيبغيها، ماشي حيت هي كتبغيه، فهمتي؟ دابا هي كانت كتحس براسها راها safe معاه، حيت هو ما يقدرش شي واحد كيبغي شي حد ما يمكنش ليه يأذي، فهمتي؟ واو، فهمتيني؟ OK فهمت. المهم ولكن she was loyal with him، فهمتي؟ زعما عمرها دارت شي حاجة خايبة، ما عمرها خانتو وكذا. المهم all good. واحد النهار كنا في دابا انايا كنسكن في واحد دابا انا كنسكن في واحد البلاصة في كازا، و en même temps كنجي ديما عند جداتي في ال week-end وفي les vacances. المهم وكنت في واحد الصيف 2023، ناري قلت شحال من détail. المهم كنت في واحد الصيف ومورا جات واحد l'appel لماما. انا ما تكونيش مبلوزه. كيفاش مبلوزه؟ ما تبقايش غير تسرسبي في المعلومات، حاولي داكشي يكون صافي. المهم راه حيت انا مستريسي وصافي. انتي قريتي بلا ما نبداو في التصرفيق. المهم هي. ماشي مشكل، ماشي المهم مشكل، كمل. كمل، ماشي مشكل، كمل. صافي كنت باكا واحد النهار في السطح وناس مع ماما داوي مع واحد ختنا في التليفون، قالت الو الو. المهم باينة من صوتك اكتشفت شي حاجة ما هياش، فهمتي. ناضت هبطات لتحت، تبعتها انا فضوليه بغيت نتصنت عليها. صافي مشيت كنتصنت. دابا هو كان قال لينا راه انايا خدام في طنجه، نهار خدام مرضت. صافي هرب المهم ليا. ما عليناش عادي، اصلا حتى واحد ما كنظنش كيتفرجوا في هادشي. المهم صافي، وهي قال لنا انا في مدينة اخرى راه خدام عندي واحد الخدمة. صافي حتى كنسمع ماما كتخوت مع ديك ختنا في التليفون، كيتسابوا بجوجات. المهم الدار بيا وياها. مني هبطت عندها صافي، هي ماما هبطت لتحت كاع، هبطت عندها، جات عندي قالت لي كلشي. قالت لي انا خويا تخيل معايا مزوج بواحدة اخرى، بواحد الوثيقة ديال الطلاق قديمة ديالو هي وياه، حيت كانوا طلقوا قبل شحال هادي. ها المهم عاودي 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 هو- عاودي عاودي عاودي. دابا انا فاش هبطت لتحت عندها قالت لي راه باللي هو تزوج بنت ختنا، وهي كيتحاب ليها راه ماما راه الطليقه ديالو اصلا، فهمتي. حيت شي نهار كانوا طالقوا وتعاودوا تزوجوا. عاودوا تزوجوا، وكيسحاب ليها راه ماما كتبقى تعيط ليه كديرونجي راه هي مطلقه معاه، فهمتي. واه كون انا كنقول من عند من وارثه الذكاء، انت وارثه من عند باك. لا الله يحفظني منه يا رب. هذا كان من واه المهم نكمل. واه اختي راه كيما مستوعباش هادشي اللي قلتي دابا، راه هرب لي راسي سخون، راسي سخون. دابا هو déjà كان طالق، déjà كان طالق مع امك واحد العام ولا غير بغا يحط الورقة في المحكمة. دابا هما كانوا almost غيطلقوا، ولكن ما عندهم واحد الوثيقة كتدل انهم فهمتي طلقوا، فهمتيني. هو مشى تزوج بها مع مراة اخرى. نعم عاد عارف مشى تزوج بديك الوثيقة مع مراة اخرى ساكنة في واحد المدينة اخرى. لا راه موراها غنقول لك واحد الحاجة، راه ما يمكنش، راه هاد خون هذا راه الهرب، راه 16 الوحش. كملي كملي. كيفاش خون ربك هذاك؟ با لا خويا كون كان بايا كان غيهشم. المهم خليني نكمل لك باش تعرف حتى مالك. انا ساكته كمل. المهم صافي موراها دابا هي كانت معاها في l'appel وانا كنسمع، راه صافي عاودت صونات لها مرة اخرى وانا كنسمع، ودخلت للدار اللي كاينه هي وياه فيها، وتسمع هو صوته كيغوت على ديك ختنا، حيت واقيلا عارفه قالت لماما شي حاجة، فهمتي. عرفتي راه زعما عرفتي فاش الكذاب كيتفضح كيولي angry as fuck، فهمتي. صافي هادشي اللي كاين. موراها صافي ماما قالت لي شنو كاين. دابا ماما اصلا ما بقاش، دابا هي ماشي انسانه كتبغي، راك عارفه قلت لك نوع العلاقة، هي بقات فيها غير الشمته. وحاشي شحال من حاجة اكتشفنا شحال. دابا هو نهار مشى خطب هاد ختنا هادي باش تزوج بها، هو كان قال لها راه انا غادي نمشي لواحد البلاصة ودي ما بويا، فهمتي. هو راه غادي يمشي يتزوج بديك ختنا، وباقا نعقل دابا هاد ختنا عرفنا عندها واحد الصالون ديال، عندها واحد الصالون، وهو كان قال لي واحد النهار عندي واحد صاحبي راه فهمتي راه close وكذا، راه غيعطيني واحد الشامبوان راه ناضي، وفهمتي كنرجع الشعر حرير. صافي المهم داك الشامبوان راه بقى ندير عليه هادشي كامل، رجعت ليا شعري ما درت شي حاجة. ومن بعد داكشي انا بالتحليلات هادي نظرية تمر، راه اللي عطاها الشامبوان راه هي ديك حيت هي عند الصالون، فهمتي. كاين شحال من دابا اخر كيبين كيدل على هادشي. حكا دابا هو فاش قال لنا راه كاين في ديك المدينة، راه هو كان صور واحد الدار لماما، قال لها راه الدار هي اللي بارك فيها، وداك ال type ديال ديك الدار انا متاكدة وانا وماما متاكدين بلي هاد الدار هادي كاينه في ديك المنطقة اللي كنسكن فيها، اللي كنا كنسكنوا فيها، فهمتيني. يعني ديك الدار هي ديك الدار اللي ساكن فيها هو ومرته، فهمتيني. وهذيك المراة الاخرى والد معاها؟ اكتشفنا مؤخرا كان ممكن حاط في واحد البلاصة، حاط ولده، كان مصور مو ولده وكذا، مرا باينة ولده هذا، ما عرفتش غيتصور مع دري صغير. وفي الاخر باش سالات طلقوا ماماك؟ طلقات منه صافي، طلقوا. عرفتي راه زعما راه ما عندوش responsibility في حياته، راه ما يمكنش، راه راه زعما راه فحال قلتي تفك، ماشي تفك، هو راه فحال ما عرفتي داك النوع كيجي متخيل معايا. عرفتي كان كيقول ماما بعض المرات كانوا كيتضاربوا، كيقول لها ولا انا راه قشر راسي، خرجتي من الدار وقتلك معايا وقتلنا كاملين. كنقولوا هذا السيد هذا كيدير جميع التبزنيز، ولكن عمرو اخر حاجة يدير في حياته هو يخون، فهمتي؟ هذا كان اخر حاجة كنظنوا يدير. هو راه كان كيدير شحال من حاجة زعما خايبة، زعما لا ما كانش كيسكر صراحة، وما كانش كيدير البلية، وما كانش كيضربنا نهائيا، ولكن كان كيدير زعما شي حوايج راه ما يمكنش. OK. ودابا باقي مجوج مع الاخر؟ ياك؟ ما عرفتش صراحة. OK. اول حاجة على الاقل هو تزوج بالاخر، يعني حلال، فهمتي؟ باغي الحلال، ماشي بحال خالتها هذيك اللي قبل منك طلقات براجلها باش تصاحب معاه الهربه. هو بعداك باش خان تزوج، هذه فهمتي props to him، ما كيقلبش على الحرام. ثاني حاجة، واحد الحاجة عاودتيها بزاف المرات، انا شوف انا ماشي انا ما عارفش العلاقة ديال باباك وماماك، وما يمكنش نحكم من خلال المعلومات اللي تعطيني انت، ولكن واحد الحاجة كتقوليها انت مش من قبيلة انت كتقوليها، اول حاجة بديتي بها هو انه امك ما كانتش كتبغي باك من النهار الاول، هو كيحماق عليها وهي ما كتبغيش، وهي باقا معاه غير حيت هي عندها ديك، هي مرا سوريا، فهمتيني، انه راه كيبغيها، يعني ما يمكنش يفرط فيها. هذه toxic mentality. علاش تبقاي معاه من الاول اللي كنتي ما كتبغيش، ولكن حيت هو كيبغيك صافي راه ما يمكنش يفرط فيا، يعني انا معاك. وهذا الشيء ممكن ربما هو اللي خلاه يتزوج، حيت حاس براسو مع واحد الانسان ما كيبغيش، الله اعلم. انا غا قلت لا لا، شوفي شوف، انا الوحيدة اللي عارفه هاد الحاجة على ما، يعني هو زعما كان كيظن راه انها كتبغي، اصلا هي كانت كتعطيه جميع الاشياء، اي زوجه كتبغي راجلها كتعطيني، فهمتي؟ يعني اي حاجة كان، المهم هي مولفه عادي normal، زعما بخير عايشين حياة زوجيه عادية، فحال وحده كتبغي وحده. اصلا ماما داك النوع ما كتربيش الكبده، ما عادي تقدر ما تبغيش شي واحد ولكن تبقى معاه normal، زعما فهمتي؟ كتجي شي حاجة عادية تقدر تصبر معاه. دابا الانسان اذا كانت هي تقدر تبقى مع انسان ما كتبغيش، الانسان راه واخا ياخذ اي حاجة، راه هو علاش كيتزوج وعلاش كيضحي؟ لانه كيحس براسو راه مع واحد الانسان كيبغيه وتا هو كيضحي، يعني كاينه واحد ال balance، وبجوجنا كنضحيو على ود بعضياتنا وعلى ود وليداتنا وعلى ود دارنا وكذا. اما انه تعطيه واحد الحاجة وصافي حيت عطاتها ليه راه خصو يبقى معاها بخير ويحس براسو مزيان، راه يمشي ياخذها بجهة اخرى، يخلص عليها فلوس وغادي ياخذها، وراه تعطيها له 1000 وحده اخرى الا خلص عليها فلوس، ولكن ما كيعنيش على انه غادي يبغي 1000 وحده اخرى. اللي بغيت نشرح لك هو انه الا كانت بصح امك ما كتبينش له واحد الحب، راه يقدر يكون حتى هو داكشي مديرونجي. انا ما عارفش شنو تاريخ اخر، ولكن انطلاقا من المعلومات اللي عطيتيني بان لي باللي السيد قلب على شي حاجة اللي ما لقاهاش في دارو، داكشي علاش مشى تزوج في جهة اخرى. عرفتي راه you are so wrong because راه كاين شحال من حاجة في هاد السنين اللي دوزت معاك 22 عام، وراه كيما قلتيش لينا اختي حوايج اخرين، راه ما قلتيش لنا حوايج اخرين، حتى انت كتباني ليا كتدافع على امك بزاف، والله اعلم عاوتاني، الله اعلم، من الاول كتباني ليا انت team ماماك. راه باينة team ماما واخا تكون wrong. المهم نقول دابا شحال هادي هو اصلا كانوا كيعرفوا بعضياتهم من l'enfance زعما، وكان شابع في ال collège كذا، فهمتي؟ ما بقى لاصق كيدير اي حاجة باش يتسول، اي حاجة زعما vraiment اي حاجة اختارها قيصاص، اذا راسو سخفان يعيطوا عليها يقولوا لها اختي هذا راسو سخفان نجي عنده، المهم بحال هكا كيدير هادشي وصافي. كيتزوجت بيه كذا، هما بجوج زعما بغاو يحققوا دوك الاهداف، بغاش هي دير معاه زعما دير معاه دار وكذا. المهم مسايره معاه وبخير، زعما تقدر بعض المرات تكون حسات بشي حاجة، ولكن ماشي داك الحب زعما، ماشي ما مربيش عليه الكبده كاع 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 نهائيا، فهمتي. وراه شحال من مرة زعما نصب عليه، زعما كيبغي فلوس هي كتعطيه، هي تايقه فيه. المهم كانت تايقه فيه زعما كتعطيه فلوس كاع، كان دار شحال من حاجة، وصراحة راه غرقها في شحال من حاجة. مني مشى راه كان واحد الحاجة ما نقدرش نقول ال détails، غرقها في شحال من حاجة، وهي كانت فهمتي تايقه فيه. فهمت. لا حنا شوف، حنا في اخر المطاف ما يمكنش نعرفوا شنو طاري ما بين جوج الناس، donc هادشي اللي كنقول راه غير ربما انطلاقا من المعطيات اللي عطيتينا وصافي. mais هادشي كيطرا وهادشي كاين، وانتي ما خصكش تكرهي باك حيت دار غلط مع امك، mais انتي خصك تعاملي معاه على اساس انه باك، يعني تكون واحد العلاقة ما بين اب وبنته. راه دار غلط حتى معايا، كون كان هو بصح زعما غتفارقتي مع ماما وكذا، على الاقل غيلبي دوك الاحتياجات اللي كيخص ولادو، فهمتي. هو حتى داكشي راه ما كيديروش اصلا. هذا موضوع اخر، هذا موضوع اخر الصراحة، هذا موضوع اخر. واش غنقول لك، الله يصاوب. امين. الله يصاوب وصافي. وشكرا على الصراحة ديالك، شكرا على الجرأة ديالك، شكرا حيت عاودتي لنا هذه القصة، وكنتمنى تكون النفسية ديالك بخير، وكنتمنى. لا الحمد لله تكوني. انا ماما مخليني خاصني حتى حاجة. ايوا الحمد لله، الله يخليها ليك والله يخليك ليها، الله يخليكم بعضياتكم. شكرا لك، شكرا لك. هادشي كاين double life، double life الاخوان، بنادم كيعيش double life. السؤال اللي كتصور راسك هو علاش الانسان فاش كيتزوج وهو déjà متزوج، علاش ما كياخذش القرار يتطالق مع المراة الاولى؟ واش الخوف، كيخاف يخسر شي حاجة، واش كيبغي غير يخبي وكيقول صافي اللهم نخبي ونعيش انايا؟ حيت راه شوف، انسان عايش حياة مزدوجة تساوي انسان معذب، حيت خصك ديما تبقى تكذب، وديما تبقى تخبي، وديما تكري افلام، وديما هارب من شي حاجة، وديما خايف لا ناس اخرين يحصلوك. صعيبة، ما ساهلاش. شنو اللي كيخليه بنادم ما يقطعش الحياة ديالو الاولى ويبدا حياة جديدة؟ ما عرفتش. mais الخوف غالبا. كتسمعني؟ صافي دابا كتسمعك ناضي، يعني خايب الا المرتاح. الله يحفظك، انت مرتاح؟ والله الا بخير اخويا، والله الا بالرجوله، والله الا اول واحد stream كنتبعو في حياتي كاملة، صاط واعر واعر، تبارك الله عليك. كاع الحب، كاع الحب ليك وكاع الدراري والبنات والحب. شوف كاع الحب ل Strong Hive community وكاع سترادا كما كان. والله راك ناضي بالله، W ليكم كاملين. اها الله يحفظك. قول لي يا خويا شنو القصة ديالك؟ انا نقول l'histoire ديالي باختصار. انا ساكن في واحد المدينة ياك، انا وخواتري ديالي ياك، والدار بعاد عليا. كاين واحد العموم كبير هوايا، هذا العموم هذا مرة كيكون دايز من المدينة اللي انا ساكن فيها كيضرب عندنا، فهمتي، مرة يبات مرة يدوز يشوف شي بحالو. وهذا عمي هذا راه كبير، فهمتيني، راه عنده 52 تبارك الله، راه كبير وعنده ولاد بزاف، وولدو راه كبر مني وولدو قدي عاوتاني. صافي هادي كنحتارمو فينا العموم، كنقول سميتو علينا فينا العموم بخير كلشي مزيان. صافي كنمشي. واحد النهار كان الخوادري مسافر، وكنت انا كنت علمت الخوادري، قلت له راه جاني نسافر هاد النهار هذا، وصافي العموم كنهضر مع الخوادري قال له راه نجي اليوم نبات وكذا. صافي عطاه الصور ديال الدار. OK صافي باش عطاه الصور ديال الدار. هاد عمك شحال في عمره تقريبا تقادى؟ 52 53. راه كان كشي 13 4 سنين دابا. OK صافي انا كدير مع الدراري باش نسافروا اللعيبات. صافي بجينا نسافروا، خرج plan كل واحد، المهم تبع كيك ديال الدراري، كل واحد يقول خرج لي plan وكذا. ما علينا، دابا حتى واحد ما عرفني انا راه غادي نجي للدار، وانا مع اصلا عمي ما عرفوش كاين في الدار اصلا، فهمتي ال plan. انا المهم كنعطيك باختصار القصة. صافي انا غادي للدار كنسمع صوت الشعبي، كنقول فهمتيني ما فهمتش في الدار ديالنا فيها الشعبي، حيت خويا normal ما كيدخل البيت ما كتسمعش حسو كاع، انا عندي بيتي وبيتو ما كنسمعوش كاع، وكنسمع الشعبي جاتني pas normal. يلا كنفتح تكبل لي العموم بصفيطمه وقريعات، وحده كتقطع. سوبرانوس، سوبرانوس، شوف العموم عايش سوبرانوس. W ليه. وحبي لا والله ما فهمت شي حاجة يا صاحبي. هو تصدم صاحبي، كيشوف فيا، هي تصدمات كتشوف فيا، ما فاهمه والو، حتى واحد ما فاهم شي حاجة. شوف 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 شوف، انا عمك هو القدوة ديالي، شرح لي كيفاش عايش، قول لي وصفوا لي كيفاش كان مريح، حيت هذا الشيء خصني نكبر يكونوا عندي شي ولاد خويا ولا شي لعيبة نتسلف عندهم السوارت ونزهى نقصر. انا نقول لك ال plan كي داير دابا. انا une fois كتحل الباب كاين صالون، فهمتيني، في البلاصة كيطلع لك صالون. هو شنو جالس مفرق وداير sous-vêtements، عنده عقل على sous-vêtements بيضاء، وجالس منغم ليا وجالس كيشطح حتى هي، وهي جالسة كتلوز ليه. الله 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 الله، احسن عم في العالم. عرفتي من شافني صاحبي تصدم صاحبي، فهمت؟ عرفتي الساط راه كنشوف وجهه وكنتفكر وجهه، راه قوة الصدمة بقى مبلوكي واحد 5 دقائق وانا ما فاهم حتى لعبه. الحمد لله ما يمكنش اخويا بلال. اختنا بياسه، اختنا مزيان. مهمة يا خويا والله الا مهمة، كون عاقلها ليا نجي انا وياها صاحبي. ولكن بلاتي دابا السؤال هو هاد عمك هذا مجوج؟ مجوج اصاحبي، عنده 5 الولاد اصاحبي، وولادو ولا راه كاين بلاد كبر مني اصاحبي، وانايا ولدو قدي، كاين واحد قدي وواحد كبر مني. ولدو صاحبي راه الصغر كامل دوزتو انا وياه باللعب واللعيبات. يلا انت فهمت شي العموم اش كدير العموم؟ والله الا صاحبي كنتفكرها، هو يخرج ديك الساعة خرجني قال لي شوف سرني موت هنا. قلت له زعما بعقلي كيفاش قال لك؟ شنو قال لك سرني موت هنا؟ زعما فهمتي شتي صافي سرني موت هنا، زعما رجال بيناتنا او صافي خليها بيناتنا. وانت ايش قلتي ليه؟ وبعد ما نقول اخي بلا شنو نقول له صافي كون هنا، لا هو عيش حياتك. ويلي يا اخي عيان، انا بلاصة نقول هذا السر هذا باش يموت هنا شحال الثمن ديالو، شحال كيسوى؟ ويلي ويلي اخويا بيه، علاش انت ما فاهم والو، ما فاهم والو، كل العالم كامل ما فاهم والو، اي حاجة كتنيغوسي اخويا الزين. هذيك اختنا ديك المهمة راه دايه واحد 2000 درهم، انت ما غاديش تدي 5000 ولا. راه واحد الملاحظة الصاد، انا الا رجعت للعقل اللور، راه هو كان كيجي عندنا كاين واحد البيت هو كيدخل وكيسد عليه الباب وكيبقى يهضر في التليفون. انا بعض المرات كندوز كنسمع كيهضر شوية، ما كنعرفش اصلا مع من كيهضر، فهمت؟ ديما كيبقى يدخل لذاك البيت وكيسد عليه. عاد دابا عاد رجعت الذاكرة اللور، فهمتي ال plan؟ اصلا كنت شوية تاكل كي ما ديش، فهمتي؟ كتكون غادي الكوزينة شي حاجة كتشوف باب مسدود ما كديش في الحال وصافي. دابا عاد عرفت ال plan علاش وعلاش كيجي داك المدينة اصلا. خويا شنو نقول لك خويا، راه باز لمرتو اخويا، خصك. انا بالنسبة لك، انا بالنسبة لي اخويا، انا واحد الانسان اللي شوف غنمشي نقولها لمرتو ونقول لولادو، غنضرب له الطر، اخويا في العائلة، ونخرج له على حق. كنضحك معاك mais العموم كيدير الغلط اخويا، العلوم حشومه هادشي لا اخلاقي بالرجول. وال plan باش ديك الساعة قلت له صافي انت بهضر معايا، قلت له صافي السلطان انت عيش حياتك، زعما صافي كمل الصواري ديالك عند راسي بحال مشت والو، نمشي بحالي. قال لي والله الا تدخل بالله انا نخرجها وكذا. قلت له والله حتى هي، وانا مفرح عقلي شنو كنقول اخي بلال، كنقول يا ربي قول لي انا وياه يا ربي. خويا ما بلانش شنو نقول لك، الله يعفو عليا، الله يعفو عليا اخويا. شوف اخي بلال ما كنحاسب حتى واحد الاخطاء ديالو، اللي بغى يدير في حياته يديرها الله يسهل عليه، ما فهمتيني. انا كيجيني القرارات غلطه صحيحه، كتبقى القرار ديال ديك ال personne ما عنده حتى واحد داخل فيها. عندك الحق، ما عندك الحق، ما حتى واحد القرارات ديالو بنادم فهمتي، اللي دار شي حاجة يقد بها ولا دار شي غلط يدبر راسو، غير هو هادشي اللي كيدير فهمتي، ما كيدارش. ولكن كتبقى حياته. العموم فاش خان كيعرف يخون الصراحة اخويا، راه ولكن المهم يا اخي صاحبي والله الا بقات عقلية عرفتي صاحبي، هو كيعرف يقصر فهمتي، بغى يقصر ما يعرف يقصر فهمتي. عرفتي شنو حيت راه الطقوس كيدير الطقوس عرفتي باش يريح، يضرب sous-vêtements وبيرات قدامه والموسيقى مطلوقه، بيجاما carreaux، عرفتي ديك بيجاما carreaux والعموم سوبرانوس ومع السميمر وعنده لحية بيضاء ترى هربني الله يجزا السوبرانوس. اختنا كتشطح شي مخليها تشطح يعني كيحلل الفلوس. جايبه واش كتشطح، جايبه هذاك ال matériel ديال الشطح، زعما عندها ديك اللعيبات اللي كتربط بها في هذاك التخشيش من الماء واللعيبات، داك التخرشيش، داك التخرشيش خرشيش الصاد، حلاوة تروح. والله الا كون قلت لها اختي كملي ودير راسك ما شفتونيش وخليني جالس ليا في الارض. على واخويا اش نقول لك، اسرار دابا هذا السر باقي عندك لحد الان معذبك، بغيتي خرجتيه دابا ارتاحيت. اخويا ما معذبني ما والو خاي بلال، والله الا ما فهمتيني شفتو بحال اللي ما شفت والو صافي. كيفاش صاحبي نهضر في هذا الشيء؟ قلت للوالده الوالدة هي فهمتي ضحكات، ماشي حتى واحد عنده الحق يتدخل في هذا الشيء، حيت تخرج على عائلة صاحبي. vrai ما كاين لاش تقولها. غنصدق انا ما عندي تدخل، هو بعيد عليا، انا نصدق خارج على ولاد ولا مرتو، علاش دخلني في هادشي كامل؟ درت راسي بحال ما شفت، هو يتحمل المسؤولية ديالو. vrai اخويا اش نقول لك، شكرا على هاد. مرحبا اخويا، الله يعفو على المغرب. الله يعفو على المغرب اخويا. احسن انا عايش في المغرب انا اصلا، راه شي 4 سنين انا عايش في المغرب. احسن حاجة دير اخويا تخرج. والله الا اخويا احسن plan وحق. والله الا خاي بلال اسمح لي نقول لك واحد الهضرة، والله الا اكتشفت المغاربة عامرين عقد. باش جيت هنا اكتشفت بان راسي بان انا عامر عقد اللي ما كنت عارفهم في المغرب، حتى جيت اكتشفتهم عاوتاني. فهمتي ال plan؟ oui راه شبعانين عقاد والله القسم. الا عندنا جميع المبررات باش تغفر لينا من بعد. اخويا بزاف اخويا، حنا ابسط الامور. دابا شي واحد جا سلم عليك تسليمه ناقصه كنديروا له فيلم، وهي راه عادية، جا شي واحد ما عندوش كاع نسلم عليك تسليمه ناقصه، ماشي زعما نديرو حنا problème. فهمتي ال plan؟ خويا شكرا. لا كاين هادشي كاين. شوف في اوروبا عندهم العقلية ديال Discord، فهمتي؟ هادشي conversation ديال الدراري ديال Discord بيناتهم داكشي ناشف بحالك، ناشفين ما تسوقوش ليك كاع. الله يحفظك اخويا، و thank you so much و courage. الله يحفظك اخويا، الله العموم. العموم السوبرانوس حلاوة تروح، الله يجعل البركة. غادي نساليو هاد القصص هادو ديال الاسرار ونخليو الاسرار. كيبان ليا الدراري عندنا وقيله غيكون واحد الجزء الثالث ديال اسرار العائلة، حيت هادشي vraiment هادشي فشكال ياك. غنزيدو شي جزء ثالث، من هنا لقدام true ياك. donc ضروري نزيدو الجزء الثالث من هنا لقدام. وبغيت نقول لكم شكرا لاي واحد كيتيق في بلال وكيتيق في بلال بالليل وكيطلع وكيعاودنا القصة ديالو وكيرتاح معنا وكيخوي لنا قلبو. شكرا لكم كاملين، شكرا لكاع الدراري اللي كيتفرجوا اللي كيسيبورتيو، واخا ما وصلناش لل sub goal ديال اليوم، mais شكرا لاي واحد سيبورتا واي واحد صيفط شي sub. شكرا لكاع الدراري والبنات اللي كيريحوا معنا وكيسمعوا كيشدوا معنا ال son كيكتبوا في الشات او اللي كيتفرجوا في يوتيوب من بعد. كانت حلقة زوينة ونتلاقاو غدا، مع 10 النيت نفس التوقيت، mais موضوع اخر. كتبوا لينا القصص ديالكم كتبوا لنا القصص ديالكم في ال formulaire باش نختاروا القصص اللي غادي يطلعوا معنا غدا وفي المواضيع الجاية ان شاء الله. donc W's ليكم الدراري، كنحبكم ونتلاقاو غدا. كاع ما قريت مزيكا، كاع ما قاري audio.